tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في هذه لا فيديو. اليوم غادي نديروا واحد الكيستيونير، يعني اسئله واجوبه على لا بواط ا ميرفي من شابيتر 1 حتى شابيتر 12. غادي نبداو بشابيتر 1 باش نعطيو لكل شابيتر الوقت ديالو ونجاوبوا على الاسئله اللي غادي نعطيكم. هاد الكيستيونير سي عباره عن كيو سي ام، يعني كيستيون اشوا مولتيبل. غنعطيكم سؤال واحد معاه بزاف ديال الاجوبه وانتم غادي تختاروا الجواب الصحيح. يعني كل سؤال غنعطيكم معاه 4 ديال الاجوبه وانتم غادي تختاروا الجواب المناسب. انايا بيان سور هنا ديجا مختاريه الاجوبه، ولكن غادي نناقشوهم وغادي نشرحوهم وغادي نذكروا كما العاده بكل سؤال وبيان بكل جواب منين جناه ان بارتي في لو رومون ديال لا بواط ا ميرفي بيان سور. دونك غادي نبداو سؤال بسؤال وغادي نبداو نجاوبوا على الاسئله ديالنا. تبعوا معايا هاد لا فيديو باش اللي مازال ما فاهمش مزيان لا بواط ا ميرفي غادي يفهمها عن طريق هاد السلسله ديال لي فيديو اللي غادي ندير لكم. كل شابيتر غنديروا عليه فيديو، داكوغ، وكل شابيتر غنعطيكم فيه دي كيستيونير بزاف ديال الاسئله كما كتشوفوا، غنحاولوا نجاوبوا عليهم ونحاولوا نناقشوه. ونبداو بالسؤال الاول، غادي نقراوه ونشوفوا الجواب اللي كيناسبو. Comment appelle-t-on la littérature à laquelle appartient cette œuvre? دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي نظره شامله على هاد لوفر ديال لا بواط ا ميرفي. يعني في نظركم شنو هي لا ليتيراتور، وبيان شنو هو الادب اللي كينتمي ليه، ولا النوع الادبي اللي كتنتمي ليه لا بواط ا ميرفي، اللي كينتمي ليه هاد المؤلف، هاد الغومون هذا. واش لا ليتيراتور arabe d'expression française، واش la littérature marocaine d'expression française, واش la littérature africaine d'expression française, ou bien la littérature marocaine d'expression écrite. bien sûr حاجه وحده خاصنا نبقاو عاقلين عليها ونعرفوها كيفاش كتكتب باش حتى لا تحط لينا هذا السؤال نعرفو كيفاش نجاوبوه. la littérature à laquelle appartient cette œuvre هي la littérature marocaine d'expression française. علاش؟ اولا الكاتب ديالنا مغربي، يعني الثقافه ديالو ولا الادب ديالو فهي مغربيه، ماشي عربيه ماشي افريقيه، مغربيه. لا ليتيراتور الادب ديالو مغربي، ولكن باش كاتبو باش معبر عليه، يعني باش كنقراو حنا هاد لو رومون كنقراوه بالفرنسي بالفرنسيه. يعني هذا هو المعنى ديال الجواب ديالنا، هو ادب مغربي وفيه كلمات اللي مغربيه، ولكن كنعبروا عليه كتابه فرنسيه. هذا هو الجواب ديال لا ليتيراتور à laquelle appartient cette œuvre, la littérature marocaine d'expression française. On passe pour la deuxième question. Quelle est la date d'écriture de la boîte à merveilles? التاريخ فاش تكتبات la boîte à merveilles، ماشي فاش تنشرات، ماشي la date d'apparition mais la date d'écriture. donc تكتبات la boîte à merveilles bien sûr في 1952 والنشر تنشرات في 1954، ولكن حنا غنجاوبوا على قد السؤال ديالنا. قال لك لا دات ديكريتور دونك 1952. très bien. la troisième question كتقول quel âge a le narrateur؟ شحال العمر ديال le narrateur؟ الى 6 ans، عنده 6 سنوات. le narrateur اللي هو سيدي محمد. السؤال الرابع كيقول لنا quel sentiment est exprimé au début du chapitre؟ يعني شنو هو الاحساس اللي لقيناه ولا اللي موجود في الاول ديال شابيتر واحد باش بدا كيعاود لينا لو ناراتور. يعني شنو هو الاحساس اللي لقينا؟ بيان سور احساس واحد اللي كاين اللي طاغي بزاف على هاد لو رومان واللي موجود بزاف هو احساس ديال لا سوليتود، ديال الوحدانيه ولا الوحده. يعني باش حتى ما عرفناش نجاوبوا واش لا بور واش لا جوا واش لا سوليتود، غنشوفوا الاحساس ولا الشعور اللي هو كيحس به لو ناراتور ومعروف سيدي محمد بهذا الشعور هو الوحدانيه ولا لا سوليتود. très bien. pour la cinquième question كتقول où habitait le narrateur؟ فين كان كيسكن لو ناراتور؟ دار بوعزة، ou bien دار الكبيره، ou bien دار بركه، ou bien دار شوافه. هادو اختيارات بيان سور يقدروا يحطوهم لينا وحنايا عارفين وقارين لو رومون ومذكور بزاف دار شوافه ومعروف بلي لو ناراتور كان كيسكن في دار شوافه. وندوزو السؤال الموالي كيقول لنا qui sont les locataires du deuxième étage؟ يعني لي لوكاتير هما الكرايه، الناس اللي كاريين في لو دوزيام ايطاج من دار شوافه. دار شوافه مقسمه لبزاف ديال ليطاج، كاين
le deuxième étage, شكون كيسكن فيه. عطاونا اختيارات. واش la famille du narrateur et la famille de Driss العواد. Ça veut dire واش عائلة لو ناراتور ولا الراوي ديالنا وعائلة دريس ورحمة وبنتهم زينب. واش la famille de Driss وفاطمة البزيوية. ولا la voyante et la famille du narrateur ولا الشوافة والعائلة ديال لو ناراتور. واش la famille du narrateur et فاطمة بزيوية. يعني غادي نختاروا شكون كيسكن في لو دوزيام ايطاج. Bien sûr, la famille du narrateur et la famille de Driss. Driss ورحمة وزينب هما اللي كيقتسموا لو دوزيام ايطاج مع العائلة ديال لو ناراتور. السؤال الموالي. À quoi le narrateur assimile-t-il sa mémoire à l'âge de 6 ans? ليش كيشبه لو ناراتور لا ميموار ديالو ولا الذاكرة ديالو منين كانت عندو 6 سنين؟ ليش كيشبهها باش كيقارنها؟ واش à un fruit vert ou là à une tablette vierge ou bien à une cire fraîche ou bien à une feuille blanche. شي حاجه شبه بها الذاكره ديالو من كانت عنده 6 سنين. واش لواحد الفاكهه خضراء ولا واحد لا تابليت فيرج يعني واحد الصفحه بيضاء او بيان اون سير فريش يعني واحد الشمعه اللي مازال بحرا شاعله مازال في طور يعني اشتعال ديالها ou bien à une feuille blanche ولا واحد الورقه بيضاء صفحه بيضاء. دونك à une cire fraîche هادشي مذكور عندنا في لابواط خاصنا غير نكونوا عاقلين عليه مزيان. Qu'est-ce qui distinguait le narrateur des autres enfants de son âge? شنو هو الحاجه اللي كانت كتميز distinguer ça veut dire ماذا يميزه لو ناراتور هو الكاتب ديالنا على الدراري الاخرين اللي من نفس العمر ديالو. شي حاجه كانت كتميزو عليهم. واش لاسيدويتي واش لو غيف واش لانتيليجونس واش لا ريشيس يعني واش الذكاء واش الغنى واش لاسيدويتي ça veut dire الانضباط ولا الغيف هو الحلم. يعني باش كان كيتميز سيدي محمد بالحلم. حنا قلنا في لي بيرسوناج ملي كنا كنعرفوا بلي بيرسوناج ديال لا بواط ميرفي قلنا يتميز معروف بالوحده ديالو و غيفور يعني كيحلم عنده احلام. سؤال كيقول quelles sont les origines des parents du narrateur. les origines هما الاصول ديال الوالدين ديال لو ناراتور. شنو هما الاصول ديالهم؟ واش origine فاسي ou bien origine andalouse ou bien origine montagnarde ou bien origine citadine. دونك شنو هما الاصول ديال الوالدين ديال لو ناراتور بلا ما نحتاجو نفكروا بزاف وقلناها ديجا باللي الجذور و بيان الاصول ديال الوالدين ديال لو ناراتور من الجبال. هما الناس ديال الجبال كانوا سكان ساكنين في الجبال الاب ديالو الام ديالو دونك مونتانيارد. السؤال تيقول le frère un grand maigre à barbe noire dont les yeux lançaient constamment des flammes de colère habiter la rue Julief. دونك هنايا هذا وصف. هنايا الوصف كيوصف لينا الفقيه. قالوا بلي عنده ان غران ميغ بارب نوار واحد سيد ضعيف وعنده واحد لا بارب كحله دون لي يو لونسي كونستامون دي فلام يعني عينيه كيرسلوا واحد العافيه من عينيه كتبان العافيه في عينيه و ديال العافيه ديال الحزن يعني التقلاق لو كولير ديال الشر ابيتي لا روجياف. هذا واحد الوصف. عطاونا جوج اختيارات قالوا لنا هذا الوصف واش c'est une description favorable ou bien c'est une description défavorable. واش هذا الوصف يعني وصف واش ملائم ولا غير ملائم واش وصف ايجابي ولا سلبي واش كيليق بالفقيه ولا لا. دونك الوصف اللي هو ديفافورابل حيت الفقيه ما وصفناش في لابواط بهذه الطريقه. هنا الطريقه اللي موصوف بها طريقه فريمون نيجاتيف شريره الفقيه ما وصفناش هكا. دونك c'est une description défavorable اللي هو وصف غير ملائم وغير مناسب. وندوزو لاخر سؤال في هذا لو شابيتر 1. اخر سؤال في الشابيتر الاول. هادو مجموعه ديال الاسئله درتهم لكم متعلقين بالشابيتر الاول. مازال لي شابيتر الاخرين حتى الشابيتر 12 وجدت لكم دي كيستيونير اللي خاصين بكاع لي شابيتر. بالنسبه لاخر سؤال في هذا لو شابيتر كيقول dans le bain mort سيدي محمد se sentait واش seul ou bien content. في الحمام واش سيدي محمد كان كيحس بواحد الاحساس
واش سول ولا كونطون. وكما قلت لكم الا عندكم بحال هذا السؤال ديال الاحاسيس ديال سيدي محمد، سوا لا سوليتود سوا لو غيف، يعني هادو جوج متميزات وبيان جوج ميزات كيتميز بهم سيدي محمد. لا سوليتود اللي هي الوحدانيه، و لو غيف اللي هو الحلم. دونك ماشي الفرح ماشي الحزن، ما مذكورش عليه بزاف ديال الفرح ولا بزاف ديال الحزن، ما مذكورش عليه. هادشي مذكور باللي هو وحيد كيحس بلا سوليتود، و غيفور يعني كيحلم. دونك الجواب الصحيح هو سول، يعني كان كيحس بالوحدانيه. وفي اغلب الوقت كما قلت لكم سيدي محمد كيحس براسو وحيد، والونيس الوحيد ديالو هو لا بواط ا ميرفي. شفنا الكيستيونير ديال شابيتر واحد فيه اسئله واجوبه، واختارينا الاجوبه المناسبه لكل سؤال. كانوا كيتعلقوا غير بالشابيتر واحد. كما وعدتكم هذه التتمه وهذا الشابيتر الثاني. اسئله اهم الاسئله اللي يمكن لكم تلقاو على الشابيتر 2 اللي غادي نناقشوها وغادي نشوفوا الاجوبه ديالها باش نكونوا واخدين فكره على لا بواط عن طريق الاجابه فقط على هذه الاسئله بلا ما نقراو الرومون ولا باش بلا ما نراجعوه. دونك غنديروا نفس الشيء في هذا الفيديو، غادي نقراو الاسئله وغادي نحاولوا نجاوبوا عليها ونحاولوا نديروا ليها تحليل. ونبداو كما العاده باول سؤال غادي نقراو نشوفوا الجواب المناسب ليه. السؤال كيقول comment s'appelait la mère du narrateur، يعني شنو كان الاسم ديال لو ناراتور. هذا الاسم اللي استعملناه بزاف وسمعناه بزاف، حيت شيء عادي بما انها الام ديال لو ناراتور فغادي نذكروها بزاف ومذكوره بزاف لو رومان، هي والاب ديالو. فالام ديال لو ناراتور هي لاله زبيده. لاله زبيده هي مامات لو ناراتور. داكوغ. On passe pour la deuxième question. ندوزو السؤال الثاني كيقول Depuis combien d'années la famille du narrateur habitait-elle دار شوافة؟ يعني منذ كم سنة العائلة ديال لو ناراتور كانوا كيسكنوا في دار شوافة. Depuis واش 2 ans عامين، ولا 10 سنين، ولا 3 ans ولا 3 سنين، ولا 6 ans 6 سنين. يعني في نظركم من امتى العائله ديال لو ناراتور بداو كيعيشوا في دار شوافه؟ مذكوره دوبوي 3 ans، يعني مده 3 سنين باش هما ساكنين في دار شوافه. ندوزو السؤال الموالي اللي كيقول لنا كي تي لاله عيشه. شكون كانت لاله عيشه؟ واش لا سور دو لاله زبيده، واش الاخت ديال لاله زبيده، ولا اون لوكاتور دو دار شوافه، ولا كاريه ولا كرايه ديال دار شوافه، واش لا فام ديال الفقيه، واش مرت الفقيه، ولا سي اون فوازين سي اون انسيان فوازين. واش جاره قديمه؟ بيان سور ماشي اخت لاله زبيده، ماشي ما ساكناش في دار شوافه، وماشي زوجة الفقيه، فغتكون اون انسيان فوازين يعني جاره قديمه ديال لاله زبيده. سؤال موالي كيقول كال كونساي دونا لاله عيشه ا لا مير دو ناراتور. شنو النصيحه اللي نصحاتها اللي كتنصح لاله عيشه الام ديال لو ناراتور؟ واش الي كونسلتي ان ميدسان، واش قالت لها سيري عند الطبيب، ولا بخيي اون ايفوكون سيدي علي بوغالب، ولا قالت لها صلي ودعي سيدي علي بوغالب، ولا قالت لها الي فيزيتي سيدي علي بوغالب، ولا قالت لها سيري زوري هاد السيد هذا، او بيان فيغ ان دون او فقيه، ولا قالت لها عطي واحد لو دون يعني صدقه للفقيه. بيان سور قالت لها سيري زوري ولا فيزيتي ولا زياره سيدي علي بوغالب، نصحاتها باش تمشي تزور هاد السيد هذا. ندوزو السؤال اخر تيقول pourquoi le petit garçon n'ira-t-il pas au مسجد le mercredi؟ واحد الاربع ما مشاش سيدي محمد للمسجد. لماذا؟ علاش ما مشاش؟ شنو هو السبب اللي خلاه ما يمشيش؟ واش il n'avait pas préparé ce leçon، واش ما وجدش الحفاظه ديالو ولا الدروس ديالو عليها غيب؟ واش sa جلابه était tachée du sang، ولا الجلابه ديالو كانت مقيوسه ليه بالدم؟ il voulait accompagner son père، ولا حيت بغى يرافق الاب ديالو بغى يمشي معاه، ou bien il était fatigué، ولا حيت كان عيان حيت كان مريض. كانت مذكوره بيان سور بلي راه كان عيان وش داتو الام ديالو ما مشاش للمسجد، فهذا هو السبب اللي خلاه انه ما يمشيش، حيت il était fatigué حيت كان عيان. السؤال تيقول combien de jours durerait le congé du petit garçon؟ شحال ديال المده غادي يبقى جالس ولا غيبقى الكونجي ديال الدري الصغير، يعني الجلاس ديالو في الدار شحال غيطول، شحال المده ديالو؟ واش ان جور اي دومي، واش نهار ونص نهار، 2 جور اي دومي واش يومين ونص، واش 3 جور اي دومي ولا 3 ايام ونص، او بيان 4 جور اي دومي ولا 4 الايام ونص نهار.
هادشي مذكور في لا بواط ا ميرفي. دونك شحال جلس لو ناراتور في المنزل ديالو؟ 2 جور اي دومي، يومين ونص نهار هو جالس مغيب ما كيمشيش للمسجد. دوزو السؤال الموالي وكيقول لنا كي ايتي دريس لو تانيو. شكون هو دريس لو تانيو؟ كنا هضرنا عليه بزاف حتى هو. دونك دريس لو تانيو واش ليبيسيي دو كوان، واش هو مول الحانوت ديال الكارتي ديال الحومه، او بيان ان ابرونتي دو معلم عبد السلام، او بيان واحد الدري صغير كيتعلم عند المعلم عبد السلام، او بيان لاسوسيي دو معلم عبد السلام ولا الشريك ديال المعلم عبد السلام، او بيان لو فخير دو زبيده ولا الاخ ديال زبيده. قلنا باللي دريس لو تانيو هو ان ابرونتي دو معلم عبد السلام، يعني واحد الدري كيتعلم وكيتسخر المعلم عبد السلام، كيتسخر لاله زبيده اللي خصها شي تقضيه كيجيبها ليها، كيمشي يجيب الغدا للمعلم عبد السلام. دونك هذا هو دريس لو تانيو، سي ان ابرونتي دو معلم عبد السلام. Quel était le métier du père du narrateur؟ شنو كانت المهنة ديال الأب ديال لو ناراتور؟ بيان سور المهنة ديالو قبل ما يفقد رأس المال ديالو ويمشي يسافر باش يخدم. دونك شناهي المهنة الأصلية ديالو؟ واش ان جاردينيي، واش ان تانور، واش ان فابريكون دو شارو، ou bien un tisserand. دونك المهنة الأصلية ديال الأب لو ناراتور c'est un tisserand، يعني كيزاول المهنة ديال الحياكة أو بيان النسيج. تيسخون ماشي معنيتها خياط ولكن كيدير الحياكة، كيدير النسيج. هاد المهنة كانت شحال هادي كانت معروفة وكانت موجودة. باغ كونطخ دابا ما بقاتش، قلات. كاينة في المدينة القديمة، في المدن القديمة العتيقة كاينة، ولكن بارابور لشحال هادي فهاد المهنة غدا كتقلال وغدا كتنقرض. السؤال ما قبل الأخير كيقول à quoi était consacré le mardi au مسجد، يعني العلاش كانوا كيخصصوا يوم الثلاثاء في المسجد. حنا كنا جاوبنا على هذا السؤال ديجا في واحد الفيديو وقلنا باللي ثلاث ما كيبغيوش لي زيليف يمشيو للمسجد. علاش؟ حيت هذا النهار مخصص لاستظهار القرآن. دونك هما عندنا اختيارات هنا. الاختيار الاول à réciter quelques chapitres du Coran، يعني لي استظهار بعد آيات قرآنية. à faire des prières، يعني الصلاة ou bien الدعاء. au rituel des ablutions، à faire le nettoyage du مسجد، واش الوضوء، طرق الوضوء ولا تعلم الوضوء ولا نيتوايي ou bien ينظفوا المسجد. فهادشي كامل ما كاينش. فنهار الثلاث كان مخصص pour réciter quelques chapitres du Coran، الاستظهار بعد الآيات من القرآن. والسؤال الأخير كيقول d'après لاله عيشة à quoi servirait la visite de سيدي علي بوغالب، يعني في النظر ديال لاله عيشة لاش كتصلح هاد الزيارة ديال سيدي علي بوغالب؟ واش أغيغيغ لا مير اي لونفون، واش لشفاء الابن والأم ديالو، ou bien à confesser ses péchés، واش يتشافى الابن والأم ديالو ولا باش بنادم يكفر على الذنوب ديالو، ou bien à faire revenir le mari، واش باش ترجع الزوج ديالها، à respirer le grand air ولا باش تتنفس شويه ديال الهواء. دونك بيان سور هي صيفطاتها تمشي لهاد السيد حيت كانت مريضه الام والابن ديالها، فنصحاتها باش تزور هاد السيد باش يتشافى. غادي نبداو كما العاده ديالنا، غادي نقراو الاسئله وغادي نقراو الاجوبه ونختاروا الجواب الصحيح. غادي نحللوهم ونعرفوا كل جواب علاش اختاريناه ومنين جبناه. غنبداو بالسؤال الاول كيقول que faisait الفقيه la majorité du temps؟ في نظركم شنو كيدير الفقيه الاغلب ديال الوقت ديالو؟ الفقيه راجل كبير وعيان، يعني في نظركم اون فوا طرحت انا هذا السؤال شنو طاح لكم في البال؟ واش كيصلي il priait ولا كينعس كديه عينيه il récitait des sourates il méditait؟ واش كيجود القران، واش كيقرا، واش كيتوضا؟ شنو كيدير الفقيه اغلب وقته؟ بيان سور il somnolait، كيعيا كينعس. انا بلا ما نكونوا قاريين لابواط ولا بلا ما نكونوا عارفين بيان سور غطيح في راسنا هذا الجواب. الفقيه بويسكو هو راجل كبير وعيان فمره مره كيغمض كديه عينيه. دونك هذا هو الجواب الصحيح بي. On passe pour répondre à la deuxième question. كتقول quel objet de la boîte à merveilles
continue de fasciner le narrateur. يعني واحد لوبجي واحد الحاجه اللي كاينه في لا بواط ا ميرفي هي اللي كتنال اعجاب لو ناراتور وكتعجبو بزاف. فاسيني سا فو كتعجبو بزاف، الاعجاب المطلق، بزاف ديال الاعجاب. دونك واش لو مينيسكول كادنا، واش داك الكادنا سا فو داك القفل الصغير، واش لي كلوا تيت دوري، ولا دوك المسامر اللي الراس ديالهم ذهبي، لي زانو دو كويفر ولا دوك الخواتم ديال النحاس، ou bien le cabochon de verre ولا داك الزاج ou bien داك الزاج صغيور تيكون ملون بالالوان. دونك شنو اللي كيعجبو فيهم ومذكوره في لابواط بلي لو كابوشون دو فير هو اللي كيعجبو كيثير الاعجاب ديالو. السؤال الثالث تيقول quel objet فاطمه بزيويه venait-il d'acquérir. فاطمه بزيويه هي الجاره ديال لاله زبيده وشرات واحد الحاجه في هذا لو شابيتر تذكرات بلي شراتها وخداتها وعجبات لاله زبيده وحتى هي بغات تاخذها. واش اون غلاس ولا ان شاندولير دو كويفر، اون لامب ا بترول، اون تابل روند، واش واحد خدات طبله مدوره ولا خدات اون غلاس، ولا واحد شاندولير سا فو اللي كيدار في بلاصه الشمع تنديروا فيه بزاف ديال الشميعات، ولا اون لامب ا بترول هي ديك اللامبه اللي كيضويو بها كتشعل حتى هي كتضوي. دونك سي اون لامب ا بترول هي لا ريبونس فري. On passe pour la quatrième question. De quoi Lalla Zoubida essaya-t-elle de convaincre son mari. شنو هي الحاجه اللي كتحاول تقنع بها لاله زبيده في هذا لو شابيتر الزوج ديالها؟ شي حاجه شافتها وعجبتها بغات حتى هي تاخذها. واش لا نيسيسيتي دافوار دو كاربون اون ريزيرف، واش قالت لي خاص يكون عندنا الفاخر بالزايد، ولا لا نيسيسيتي دافوار ان شاندولير اون كويفر، ولا حتى هي بغات واحد لو شاندولير يعني داك البلايصه اللي كيديروا فيها الشميعات، ou bien de la nécessité d'avoir une lampe à pétrole ولا حتى هي قالت لي بغينا une lampe شي لامبه اللي كتبقى تضوي لينا، ou bien la nécessité d'avoir un nouveau poêle ولا قالت لي خاصنا poêle ça veut dire مقله جديده. دونك à votre avis يعني مادام شافت الصديقه ديالها خدات une lampe à pétrole فحتى هي غتهضر على lampe à pétrole وغتبغي حتى هي une lampe à pétrole. On passe pour une autre question. Par quel mot le narrateur qualifie-t-il les heures passées au مسيد؟ يعني باش وصف le narrateur دوك السوايع اللي كيدوز في المسيد. واش le déchirement، واش le plaisir، واش le bonheur، واش les souffrances. donc à votre avis في نظركم نتوما عارفين دابا سيدي محمد كي داير وعارفين الطبيعه ديالو، باش في نظركم غادي يوصف دوك السوايع اللي كان كيدوز في المسيد؟ واش ممتعه، واش المريحه، واش السعاده؟ بيان سور غادي يوصفهم بلي سوفرانس يعني المعاناه، كان كيعاني في دوك السوايع اللي كيدوز في المسيد. ندوزو السؤال الموالي كيقول quelle surprise attendait le petit garçon à son retour du مسيد pour le déjeuner. فهاد لو شابيتر 3 شناهي المفاجاه اللي كانت كتنتظر سيدي محمد منين رجع للدار ديالو باش يتغدى؟ A. Wesh Zineb avait disparu. B. Wesh sa mère avait préparé des pieds de mouton au pois chiche. Wesh son père avait acheté une table ronde. Ou bien son père avait acheté une lampe à pétrole. يعني الاختيارات كيقولوا لينا واش لقى زين بالدجلاج، واش لقى الام ديالو مطيبه ليه ديك الاكله ديال رجلين ديال لي موطون بالحمص. son père avait acheté une table، واش الاب ديالو شرا طابله مدوره، ولا son père avait acheté une lampe à pétrole، ولا الاب ديالو شرا ديك لا لامب ا بترول اللي كانت الام كتقول لي خاصنا نشريو هذاك اللامبه باش كيضويو. بيان سور راه شرا لا لامب ا بترول. كومون سابيلي لا شوافه؟ شنو كانت سميت الشوافه؟ واش كانت سميتها فاطمه، واش زبيده، واش كنزه، واش عيشه؟ هادشي شرحناه وذكرناه في لي بيرسوناج في لا فيديو الاولى، راه كاين فيها لي بيرسوناج، كل بيرسوناج هضرنا عليه وقلنا سميت شوافه سي كنزه. Comment réagissait la mère du narrateur devant sa nouvelle acquisition؟ يعني كيفاش كانت ردة الفعل ديال الام ديال لو ناراتور devant sa nouvelle acquisition يعني قدام داكشي اللي جاب لها الزوج ديالها ولا داك المشترى الجديد اللي جاب الزوج ديالها. واش il était indifférent، واش كانت ما مسوقاش، ما فرحات ما حزنات. واش il était folle de joie، واش فرحات بزاف. elle était réticente باردون يعني واش كانت ممانعه، منعات داكشي اللي جاب الاب. ولا il était apathique يعني واش كانت ما مسوقاش. دونك لا ريبونس
elle était folle de joie bien sûr فرحات مادام كانت باغا تشري داكشي وشراه ليها الزوج ديالها فبيان سور غادي تفرح. quel malheur avait frappé رحمة، شنو هو هاد المصيبه ولا هاد الحزن اللي كان صاب رحمه، واحد المأساة صابت رحمه ولا دازت على رحمه. شنو هي؟ بيان سور رحمه هي الام ديال زينب، وفي شابيتر 3 تجلات ليها زينب. دونك واش son mari l'avait répudié، واش sa fille Zineb s'était cassé la jambe، واش sa fille Zineb avait disparu، sa chambre avait brûlé. يعني واش الزوج ديالها تبرى منها ولا تجلات ليها بنتها ولا تهرست ليها بنتها ولا تحرقات ليها لا شامبر ديالها. بيان سور فهاد لو شابيتر كنهضروا بزاف على لا ديسباريسيون دو زينب، صافي زينب افي ديسبارو. السؤال اللي من موراس يقول دون كيل سيركونستانس رحمه اتيل بيردو سا في، يعني شنو هما الظروف لي سيركونستانس يعني الظروف اللي رحمه فقدت فيها البنت ديالها ولا تجلات ليها البنت ديالها. واش زينب s'était perdue dans la foule à Arsif، ou bien Zineb s'était perdue sur la route du mausolée Sidi Ali Bougaleb، ou la Zineb s'était perdue en allant faire des commissions، ou bien Zineb s'était perdue en allant jouant hors du quartier. واش تجلات من مشات تلعب، هيا جوي واش مشات تلعب، ou bien pour faire des commissions يعني مشات تتقضى، ou bien في الطريق ديال سيدي علي بوغالب، ou bien dans la foule يعني في الزحام. دونك ما تكروش بلي تجلات مين كانت كتلعب ولا تجلات مين كانت كتقضى ولا تجلات مين كانت راجعه من سيدي علي بوغالب، ولكن زينب تجلات في وسط لا فول، سافو دير الناس بزاف ديال الناس وهي تجلات تمايا. والسؤال الاخر تيقول quel sentiment éprouvé le narrateur pour زينب، شنو هو الاحساس ولا شنو هو الشعور ديال لو ناراتور سيدي محمد تجاه زينب، واش كان كيبغيها، واش كان ما كيكرههاش او بيان ما كيبغيهاش ولا كتعجبو. دونك il ne l'aimait pas، ما كانش كيبغيها كان كيكرهها. حنا قلنا هادشي وعاودناه في لو رومون ديالنا. دونك سيدي محمد ما كانش عنده مع زينب وكانوا كيدابزوا. والسؤال الاول من لي كيسيون ديال شابيتر 4 كيقول chez qui لالا زبيده et son fils étaient-ils invités، يعني في شابيتر 4 عندما تعرضات لالا زبيده ولدها اللي هو سيدي محمد شكون عرضهم. بيان سور ما غتعرضها حتى وحده من غير الصديقه ديالها لالا عيشه، دونك ماشي لالا فاطمه، ماشي لالا كنزه، ماشي لالا رحمه، سي لالا عيشه. الجواب الصحيح هو لالا عيشه. السؤال الثاني كيقول avec qui le narrateur joua-t-il à la mariée. في هذا لو شابيتر لو ناراتور لعب لو ماريي يعني ou bien la mariée، ديك اللعبه ديال العروسه. دونك مع من لعبها، واش avec les chats de la maison de Laïcha، avec les enfants de son école coranique، avec les enfants de la maison de Laïcha، avec les enfants de la maison de Dar Chouafa. واش لعبها مع المشات ولا بيان القطوط اللي كاينين في لا ميزون دو لاله عيشه، ولا مع الدراري اللي معاه في القران في المسجد، ولا مع لي زونفون ولا الدراري اللي كاينين في الدار ديال لاله عيشه، ولا مع الدراري اللي كاينين في دار الشوافه. بيان سور هو معروض عند لاله عيشه فغيلعب مع الدراري وولاد الدار ديال لاله عيشه. لا troisième question ولا السؤال الثالث كيقول que reproche لاله عيشه على لاله زبيده. لاله عيشه خاصمات على لاله زبيده، علاش خاصمات عليها؟ واش اولا sa passivité يعني حيت هي خايبه ولا باسيف quelque chose qui est passif يعني خايب، ou bien sa nervosité يعني العصبيه ديالها. وبيان سور لاله زبيده ما عصبياش، معروفه في لو رومان كو لاله زبيده بالعكس هي خفيفه الظل وخفيفه على القلب، دونك ما جوايوز مرحه ماشي نيرفوز. سي فول ديبونس ولا النفقات نفقات بزاف، يعني النفقات لي ديبونس هما النفقات ولا الخسران تخسر بزاف، ou bien sa langue absence ولا الغياب الطويل ديالها. بيان سور سي فول ديبونس. هذا هو الجواب الصحيح. السؤال الرابع comment le narrateur trouvait-il son père، كيفاش وصف لنا لو ناراتور الاب ديالو، يعني كيفاش كان كيشوف الاب ديالو. واش تري بو، واش اليغون، واش شارمون، واش مانيفيك. واش قال عليه بلي راه تري بو يعني زوين بزاف، اليغون واش قال عليه واش انيق، شارمون واش وسيم، مانيفيك يعني شي حاجه مانيفيك سافو دير ادورابل شي حاجه واعره. دونك قال بلي الاب ديالو
il est très beau. السؤال الخامس comment le narrateur trouvait-il sa mère يعني نفس السؤال دابا على الام ديالو ماشي الاب ديالو كيفاش كان كيلقى ولا كيشوف الام ديالو كيفاش وصفها لينا واش قال sympathique et légère يعني sympathique زوينه وخفيفه واش قال ennuyeuse et sombre واش قال بلي مقناطه ومظلمه يعني sombre مظلمه morne et maussade واش amusante et gaie بيان سور هو وصف الام ديالو باللي راها amusante يعني مرحه gay يعني فرحانه لا غايتي هي الفرح دونك هادو هما الاوصاف اللي وصف بها لو ناراتور الام ديالو السؤال السادس كيقول que pouvait permettre la boîte à merveille au narrateur شنو كانت كتمنح ولا لا boîte à merveille au narrateur شنو كانت كتعطيه شنو كانت كتسمح ليه يدير واش de demeurer à la maison واش يبقى في الدار de partager ses secrets avec زينب ou bien كيتقاسم الاسرار ديالو مع زينب de s'évader du monde réel يعني كيهرب من الواقع ولا من العالم الواقعي de jouer avec ses camarades du مسيد ولا كيلعب مع الاصدقاء ديالو اللي في المسيد بيان سور كانت كتمنح ليه ديك الفرصه ديال انه يهرب من العالم الحقيقي كيمشي للعالم ديالو اللي هو عالم الخيال والاحلام. La question ou bien la réponse صحيحة هي C. Pour la 7e question, سؤال السابع qui, d'après le narrateur, parlait trop et ne priait pas assez. ذكر لنا le narrateur في هذا لو شابيتر وقال شي واحد وصفو باللي كيهضر بزاف وما كيصليش بزاف. واش قالها على الام ديالو ولا على الاب ديالو ولا العيشه ولا الشوافه؟ قالها على الام ديالو كان وصف الام ديالو قال باللي كتهضر بزاف ولكن صلاتها قليله. Qui, d'après le narrateur, parlait peu et priait beaucoup. دابا العكس شكون قال باللي تيهضر غير شويه وكيصلي بزاف يعني لو ناراتور قال هاد الهضره وقالها في حق شي واحد واش في حق الاب ديالو مولاي العربي الفقيه ليبيسي واش قالها على باه مع على الفقيه على من قالها على الاب ديالو وصفو قال باللي كيهضر غير شويه ما تيهضرش بزاف والصلاه كيصلي بزاف باغ كونطخ الام ديالو اللي هي العكس كتهضر بزاف وكتصلي غير شويه. On passe pour une autre question كتقول quelle était la raison profonde qui poussa Sidi Mohamed à pleurer. في هذا لو شابيتر كنهضروا على شابيتر 4 سيدي محمد بكى علاش لا raison ولا السبب الحقيقي اللي خلاه يبكي واش il voulait imiter les femmes il avait faim il avait mal aux yeux il avait du chagrin pour زينب يعني واش بغى يقلد العيالات imiter ça veut dire يقلد واش كان فيه الجوع واش كان il avait mal aux yeux واش كانوا ضارينو عينيه il avait du chagrin pour زينب واش بقات فيه زينب دونك الجواب صحيح واللي خلى سيدي محمد يبكي حيت كان فيه الجوع بغى ياكل. qu'organisera Rahma pour remercier Dieu d'avoir retrouvé sa fille. شنو نظمات رحمه بمناسبه العوده ديال بنتها ولقاتها بعد ما كانت جلات ليها شنو دارت ديجا ذكرنا هادشي جو سوي سور كو ذكرناه في لي شابيتر الاولى في الريزومي جينيرال ديال لا بواط في الفيديو الثاني جو كخوا في لاشين ديالي وكنا شرنا لهاد القضيه وقلنا باللي منين جلات زينب ورجعات الام ديالها قررت دير واحد الحاجه واش دارت ان غوبا بور سا فامي دارت واحد الوجبه العائله ديالها دارت اون سيريموني بور لي فوازان يعني واش دارت واحد الحفله للجيران ديالها واش ان غوبا بور لي مونديون ولا دارت واحد الوجبه للناس اللي كيطلبوا الطلابه ou bien une séance de قناوه ولا دارت واحد الحصه ديال القناوه ولا واحد الجلسه ديال القناوه دونك بيان سور دارت ان غوبا بور لي مونديون وعاونوها الجارات ديالها. Comment les mendiants s'étaient-ils comportés en mangeant كيفاش كانوا تيتصرفوا ولا كيتعاملوا دوك لي مونديون دوك الطلابه اللي كانت دارت ليهم هاد الوجبه كيفاش كانوا كيتعاملوا كيفاش كياكلوا واش avec familiarité واش avec grossièreté avec dignité avec vulgarité واش كياكلوا بواحد الضيافه ولا كياكلوا بالتكبر ولا
بكرم ولا بفولغاريتي، يعني بواحد الخبث. فالجواب الصحيح هو avec dignité، كي ياكلوا بواحد الشكر بيان سور غادي يعجبهم داكشي اللي دارت ويعجبهم الحال وبالكرم وشكروها. دونك هذا هو الجواب الصحيح. ندوزو السؤال الأخير كيقول que constitua la disparition de زينب pour لالا زبيدة. اختفاء ديال زينب شنو كان بمثابة لالا زبيدة، ولا الفرصة ديالاش كانت واحد الفرصة لالا زبيدة شناهي؟ une occasion de se réconcilier avec رحمة، واش كانت فرصة باش تتصالح مع رحمة اللي هي الأم ديال زينب. une occasion d'alerter son fils sur les dangers de la ville، ولا كانت فرصة باش تهدر لولدها على المخاطر ديال المدينة وتنصحو وتقول ليه عندك تجلات انت. une occasion de visiter الشوافة، ou bien كانت واحد الفرصة باش تزور الشوافة. une occasion de visiter مولاي إدريس، ولا كانت فرصة باش تزور مولاي إدريس. بيان سور هي استغلت هاد الفرصة وتصالحات مع رحمة اللي هي الأم ديال زينب. فوالا. والسؤال الأول ديالنا كيقول comment était le فقيه le mercredi. يعني هاد الشيء اللي كنهضروا عليه دابا واللي غنهضروا عليه والاسئله اللي غادي نطرحوا دابا كتعلق بالشابيتر 5 فقط، بالشابيتر 5. يعني في هاد لو شابيتر كيفاش كان الفقيه نهار الاربعاء، واش كان سوريون، واش كان مورن، واش تاسيتورن، واش موساد. يعني واش كان ضاحك سوريون، واش كان مورن يعني كئيب، واش كان تاسيتورن سافو دير هضرتو قليله، ولا كان موساد يعني كئيب. دونك شنو هو الجواب في نظركم؟ الجواب الصحيح الفقيه كان سوريون، كان ضاحك، كان مبتسم. السؤال الثاني كيقول quelle était la conséquence de l'état de gaieté du فقيه. شنو هي لا كونسيكونس ولا النتيجه ديال الحاله ديال الفقيه بما انه سوريون ولا بما انه مرح؟ شنو هما نتائج ديال هاد الفرحه ديالو؟ واش الفقيه ديستريبيا دي كو افيك سا باغيت دو كونياسيي، واش عصا الدراري بديك العصا اللي عنده في يديه، ولا لو فقيه امبراساد اي كومبليمونتا شاكان دي زونفون، ولا باس كل واحد فيهم وسلم عليهم وشكرهم يعني لي زاليف ديالو. واش الفقيه ديستريبيا دي بونبون او زونفون، ولا فرق لي بونبون ولا الحلاوي على الدراري الصغار، او بيان الفقيه نو ديستريبيا اوكان كو دو باغيت، ولا ما عصا حتى واحد داك النهار في الدراري حيت فرحان وحيت سعيد. دونك في نظركم الجواب الصحيح هو دي، الفقيه نو ديستريبيا اوكان كو دو باغيت، ما عصا حتى واحد في الدراري بديك العصا اللي كيكون عنده في يديه. السؤال الثالث quelle fête les écoliers allaient-ils célébrer؟ شنو هي الحفله اللي لي زيكوليي ولا التلاميذ غادي يسيليبري ولا غادي يحتفلوا بها؟ واش عيد الاضحى، واش عيد المولد، واش رمضان، ولا عاشوراء؟ بيان سور هنايا لو ناراتور ذكر لينا غير عاشوراء، ما ذكرش لينا العيد الاضحى ولا المولد النبوي ولا رمضان، فقط ذكر لينا عاشوراء والتحضيرات العاشوراء. دونك الحفله اللي ينتظروا هاد الدراري واللي غادي يحتفلوا بها هي العاشوراء. Combien de jours avaient les écoliers pour préparer la fête؟ شحال كان عندهم من نهار باش يوجدوا الحفله؟ يعني لي زيكوليي اللي هما التلاميذ شحال كان عندهم من نهار باش يوجدوا الحفله؟ واش 20 جور، واش 20 يوم، واش 15 يوم، واش 10 ايام، ولا 6 ايام؟ كان عندهم 15 يوم، وهذا الشيء مذكور في لو شابيتر 5 من لا بواط. فهاد الشابيتر هذا كي est mort dans le quartier، يعني فهاد شابيتر 5 شكون مات في الحومه. وحنا كنا ذكرنا في لي ريزومي باللي كانت واحد الموتة في الايام ديال عاشوراء، مات واحد السيد ولا مات واحد الشخص، وهذا الشيء اثر سلبيا على الصحه ديال لو ناراتور. دونك كي est mort، واش دريس لو تانيو لابرونتي، واش دريس لو تانيو المتعلم ديال المعلم عبد السلام، ولا سيدي علي بن الطاهر لو منويزيي، ولا سيدي علي بن الطاهر لو منويزيي، ولا سيدي محمد بن الطاهر لو كوافور، ولا سيدي محمد بن الطاهر الكوافور، ولا سيدي عبد الله باردون ليبيسي، ولا مول الحانوت. دونك كنا قلنا باللي سيدي محمد بن الطاهر الكوافور هو اللي كان توفى واللي كان مات. que provoqua la mort du coiffeur chez سيدي محمد؟ هاد الوفاة ولا هاد الموت ديال سيدي محمد بن الطاهر شنو صارت ولا شنو تسببات لسيدي محمد؟ واش
le paralysie et l'abattement, wesh la fièvre et le délire, wesh l'activité et le dynamisme, wesh la passivité et l'attente. دونك à votre avis فاش تثبت الوفاة ديال سيدي محمد بن طاهر اللي هو الكوافور لسيدي محمد؟ واش في النشاط والحيويه، واش في السلبيه والتوقع، واش في السخانه، واش في الشلل، واش في الاكتئاب؟ بيان سور دارت ليه لا فيفر، دارت ليه السخانه، دارت ليه لو ديلير يعني داك الهذيان. هادشي فاش تسبب ليه الموت ديال سيدي محمد بن طاهر. Qui a pu convaincre Zoubida d'emmener Sidi Mohamed avec elle à la maison du mort؟ شكون اللي قنع ولا شكون اللي قنعات لاله زبيده باش تدي معاها سيدي محمد للدار ديال فين كانت الموتى؟ واش رحمه ولا كنزه ولا عيشه ولا فاطمه؟ دونك سي رحمه. هادشي مذكور في شابيتر 5 وقال باللي رحمه هي اللي قنعت امه باش ديه معاها الموتى ولا فين كاين الموتى. السؤال الموالي كيقول quel pouvoir سيدي محمد croyait-il détenir؟ سيدي محمد شنو هو لو بوفوار ولا شنو هي ديك القدره اللي كان كيظن انه عنده؟ كان تيتخيل باللي راه عنده واحد القدره. شنو هي؟ واش لو بوفوار دو ترانسفورمي تو لي فوازان ان اوازو؟ واش كانت عنده القدره باش يحول كاع الجيران لدي زوازو ولا الطيور؟ ولا لو بوفوار دو ترانسفورمي تو لي اوبجي ان فريانديز؟ ولا كان كيظن باللي عنده القدره انه يحول كاع الاشياء للحلويات؟ ou bien le pouvoir de transformer tous les objets en or ولا القدرة أنه يحول كاع الحوايج اللي حداه اللي كيدورو به en or et en joyaux زعما الذهب والمجوهرات ou bien le pouvoir de transformer زينب en grenouille ولا كان كيظن باللي عنده القدرة أنه يحول زينب للغرنوي ولا الضفدعة. Bien sûr, الجواب الصحيح هو le pouvoir de transformer tous les objets en or et en joyaux. كان كيظن باللي عنده القدرة أنه يحول كاع الأشياء اللي دايرين به للذهب والمجوهرات. سؤال موالي كيقول par quel mot le narrateur désigna-t-il les femmes qui criaient dans la maison du mort؟ بأي كلمة لو ناراتور قال ولا وصف دوك العيالات ولا دوك النساء اللي كيغوتوا في دار ديال الموتى كيبكيو وكيغوتوا باش وصفهم وشنو سماهم؟ واش قال لي بلوغوز يعني البكايات كيبكيو؟ واش لي غيوز يعني تيضحكوا الضاحكات؟ ولا لي بغايوز ولا لي بلورنيشارد؟ ولا كانوا كيغوتوا ولا لي بلورنيشارد كيوصفهم تيبكيو بشويه ولا كيبكيو بانين بواحد الصوت اللي هو خافت ماشي صوت مجهد. ما بلوري ماشي يا بلورنيشي. بلورنيشي كيبكي بشويه، بلوري كيبكي او دفوا ولا كيبكي بجهد. دونك هو كان وصفهم ب لي بلوروز يعني الباكيات. quand زينب a-t-elle réussi à pleurer؟ امتى بدات زينب كتبكي؟ واش lorsque le narrateur سيدي محمد عطاها واحد لو كو دو بوين سور لو ني، عطاها واحد ضربه في نيفها؟ ولا lorsqu'il reçut un gâteau de la main de la veuve؟ ولا من عطاتها ديك الارمله واحد الكاطو؟ ولا lorsqu'il vit toutes les femmes pleurer؟ ولا منين بدات كتشوف العيالات كاملين كيبكيو بدات حتى هي كتبكي؟ ولا lorsqu'il vit gémir les enfants du défunt؟ ولا منين شافت الدراري الصغار اللي حاضرين في داك الموتى بداو كيبكيو وحتى هي بدات تبكي؟ شنو هو الجواب الصحيح؟ دونك الجواب الصحيح هو بكات منين ضربها سيدي محمد للنيف ديالها. هنايا هذا هو السبب ديال البكاء ديال زينب. السؤال قبل الاخير كيقول quel cadeau le narrateur reçut-il de sa mère؟ يعني شنو هي الهديه اللي عطات الام لو ناراتور؟ بيان سور هادشي غير في شابيتر 5 ذكر بلي عطاتو واحد لو بوتي كادو ولا واحد الهديه. واش عطاتو اون شانيت ان اور؟ واش عطاتو سنسله ديال الذهب؟ او بيان اون شانيت دو كويفر ولا سنسله ديال لو كويفر ولا ديال النحاس؟ ولا عطاتو ان جيلي روج ولا واحد الجيلي احمر؟ ولا عطاتو ان كابوشون دو فير ولا عطاتو واحد الحجيره ديال صغيره ديال الزاج دوك الحجيرات اللي تيكونوا ملونين؟ دونك شنو عطاتو اون شانيت دو كويفر. سيل فو بلي عقلوا مزيان على هاد الاجوبه، راه ماشي كنجاوبوا عن فراغ، راه حنا كنحللوا لا بواط وكنذكروهم اون ديتاي يعني راه بالتفاصيل ديال هادشي اللي كاين في شابيتر 5 ها هو قايلينو هنا ومجاوبين عليه بالتفاصيل. يعني خاصنا نعرفوا لو ناراتور الام ديالو شنو هو الكادو اللي عطاتو في شابيتر 5. عطاتو واحد سنيسله ديال كويفر ولا ديال النحاس. السؤال الاخير d'après l'histoire du père qui accompagnait les cadavres solitaires؟ يعني من بدا الاب ديالو كيعاود ليه على
لي كادافغ ولا على الجثث ولا على الموتى. دونك انطلاقا من الهضره ديالو شكون كيرافق الجثث ديال الموتى ولا شكون كيمشي معاهم؟ واش لي بوفر اي لي مونديون، واش الناس اللي مساكن ما عندهمش فقراء ودوك لي مونديون دوك اللي كيطلبوا، واش لي غارد دو مخزن ولا المخازنيه كما كنقولوا حراس المخزن، ولا لي مارشان اي لي كوميرسون ولا البياعون التجار اللي كيبيعوا ويشريو، ولا لي زانج دو بارادي ولا ملائكه ديال الجنه. يعني شكون اللي كيرافق الجثث من كيكونوا غاديين بالجثه؟ شكون كيرافقها وشكون كيبقى معاها؟ بيان سور لي زانج دو بارادي. هادشي سولون لو بير، يعني من هضره الاب هادشي اللي قال. ونبداو بالسؤال الاول وغادي نقراو ونحاولوا نجاوبوا عليه. À quoi servirait ou bien à quoi servaient les jarres en poterie dans la salle d'école؟ يعني لاش كانوا كيصلاحوا دوك لا جار. لي جار هما الجرات، تنقولوا جرات مياه، يعني واحد الغيسيبيون ولا واحد الانيه ديال الطين كبيره كنديروا فيها الماء. هما محطوطه عندهم في المسجد ولا محطوطه عندهم في ليكول. لاش كتصلاح؟ واش كتصلاح à recueillir le beurre que les parents envoyaient au frais؟ واش كتصلاح باش نديروا فيها ديك الزبده اللي كيصيفطوا الوالدين مع الدراري الفقيه؟ كما كنعرفوا في القرى ولا فين تيكونوا الفقهاء كيقريو القران للدراري، بيان سور الوالدين كيجودوا عليهم وكيتهلاو فيهم، وهذا الشيء معروف عندنا بالكرم السخاوه. دونك كيعطيوهم شويه ديال الزبده، كيعطيوهم بارفوا الزيت، كيعطيوهم الحليب البيض. دونك هادشي معروف عندنا في الثقافه ديالنا وفي التقاليد ديالنا معروف. دونك لاش كتصلاح؟ قلنا يا اما واش كتصلاح لديك الزبده اللي كيعطيوها للوالدين وكيصيفطوها مع ولادهم للفقيه، ولا à recueillir le lait des chaux apporté par les élèves، ولا حتى هما واش كتصلاح الحليب اللي كيصيفطوا الوالدين، à recueillir l'huile d'olive، ولا كتصلاح الزيت، ou bien à conserver l'eau pour rafraîchir les écoliers، ولا كتصلاح باش يديروا فيها الماء باش يشربوا منه لي زيكوليين. دونك هاد لابو هادي ولا هاد لي جار كتصلاح à recueillir l'huile d'olive apportée par les élèves. يعني هذا سؤال اللي تحط لينا ولا شي حاجه تقريبيه ولا تحط لينا واحد لابارتي باش نعرفوا لو باساج فين كاين ولا داك لو تكست فين كاين. دونك خاصنا نعقلوا ونعرفوا باللي هادوك الانيات اللي كيكونوا في المدرسه ولا تيكونوا في المسجد عند الدراري كيصلاحوا باش كيديروا فيهم الزيت البلديه اللي كيصيفطوها الوالدين مع الدراري مع لي زيليف. السؤال الثاني: comment était le narrateur après sa journée de lavage de l'école؟ داك النهار اللي كندوزو لو ناراتور كيغسل في ليكول وكيعاونوا كيغسلوا كينظفوا ليكول، كيفاش كان لو ناراتور في العشيه ديال داك لا جورني داك النهار؟ كيفاش كان؟ واش fatigué déçu fatigué mais fier épuisé dégoûté heureux et reposé؟ واش كان عيان ومتفاجئ؟ واش كان عيان fatigué يعني عيان، ولا fier ولا فخور بداك الشيء اللي دار؟ épuisé et dégoûté يعني épuisé الطاقه ديالو صافي انتهكها صافي سالات، و dégoûté يعني ما حاملش راسو ما عجبوش داكشي اللي دار، ou bien heureux et reposé ولا كان فرحان ومرتاح. دونك لو ناراتور بيان سور غيكون عيان fatigué ولكن fier فخور بداكشي اللي دار. La deuxième question تتقول: pourquoi لالا زبيدة empêcha سيدي محمد d'aller à l'école؟ علاش لالا زبيدة شدات سيدي محمد وما خلاتوش يمشي ليكول؟ واش في نظركم حيت كانت فيه السخانه؟ واش بغات تديه القيصريه؟ او bien il voulait le punir بغات تعاقبو pour sa dispute avec زينب، ولا بغات تعاقبو حيت دابز مع زينب، ولا il voulait l'emmener chez لالا عيشه، ولا بغات تديه معاها لالا عيشه. داكوغ باش نعرفوا نجاوبوا خاصنا نعرفوا راسنا فين حنا في الشابيتر 6. داكوغ هادشي طرا قبل عاشوراء. دونك علاش لالا زبيده شدات سيدي محمد؟ ماشي حيت كان مريض وماشي حيت دابز مع زينب وماشي حيت بغات تديه معاها لعند لالا عيشه، ولكن بغات تديه للقيصريه. هادشي علاش شداتو ما مشاش للمسجد. Pourquoi Zoubida voulait-elle emmener son fils à la قيصرية؟ علاش بغات تدي معاها ولدها للقيصرية في نظركم؟ واش il voulait lui acheter des habits؟ واش بغات تشري ليه حوايج العيد؟ ou bien il voulait lui acheter un nouveau cartable، ولا بغات تشري ليه كارطابل جديده ولا شكاره جديده؟ il voulait lui acheter une chaînette en or، ولا حيت بغات تشري ليه واحد السنيسله ديال الذهب؟ ou bien elle voulait lui faire couper les cheveux، ولا بغات تحسن ليه شعرو تقطع ليه شعرو؟ في نظركم دونك الجواب الصحيح هو حيت بغات تشري ليه حويجات ديال العيد وبيان ديال عاشوراء. هادشي علاش داتو معاها القيصريه.
Pourquoi le narrateur est-il réprimandé par sa mère avant la sortie pour la قيصرية؟ donc قبل ما يخرجوا يمشيو للقيصرية علاش عاتباتو الام ديالو علاش خاصمات عليه وغوتات عليه واش il s'est disputé avec sa voisine زينب واش حيت دابس مع زينب ولا il n'a pas entendu les appels de sa mère alors qu'il jouait sur la terrasse ولا حيت ما سمعش الام ديالو ملي كانت تغوت عليه هو كان كيلعب في لا terrasse il a refusé d'accompagner sa mère ولا غوتات عليه حيت رفض انه يمشي معها ويرافقها للقيصريه ou bien il a taché sa جلابه بلونش ولا حيت وسخ الجلابه البيضاء ديالو دونك الجواب الصحيح هو غوتات عليه الام ديالو خاصمات عليه حيت ما سمحهاش ملي كانت كتغوت كان كيلعب ما جاوبهاش وما سمحهاش داكشي علاش غوتات عليه هادشي قبل الخرجه قبل ما يمشيو للقيصريه. Quels sont les objets achetés à la قيصرية par Zoubida pour son fils؟ شنو شرات زبيدة الابن ديالها من القيصرية؟ واش de la cotonnade blanche et une paire de babouches؟ واش شرات ليه لا كوتوناد ça veut dire واحد القطن كيشريوه هما كيوجدوا به لي فام ولا النساء كيوجدوا به سوا جلالب سوا كيوجدوا به الحايك اللي كيديروا عليهم او بيان كيوجدوا به قويمجات دونك شنو شرات واش شرات ليه لا كوتوناد وشرات ان بير دو une paire pardon de babouche هي واحد شربيل ou bien de la cotonnade blanche et un gilet rouge ولا شرات ليه شرات القطن باش تصايب ليه به شي حاجه وشرات معاه واحد جيلي rouge ou bien واحد جيلي rouge وجلابه بيضاء de la satinette noire et un gilet rouge ولا شرات ليه واحد لا ساتينات يعني واحد الثوب ديال الساتان ولا ساتينات كحل وشرات معاه واحد جيلي احمر دونك ذكر باللي شرات ليه de la cotonnade blanche et un gilet rouge. السؤال تيقول à quoi servirait la cotonnade blanche achetée à la قيصرية دونك علاش كانت كتصلح ديك لا كوتوناد ولا داك القطن اللي شرات لاله زبيده من القيصريه علاش شراتو شنو غدير به واش à confectionner une جلابه pour سيدي محمد واش باش تحيك واحد جلابه سيدي محمد ولا باش تصايب ليه واحد لو شوميز واحد القميجه ou bien باش تصايب واحد لو توربون pour معلم عبد السلام ولا باش تصايب عمامه ديك لو توربون هو العمامه ولا داك اللي كيديروا فوق الراس بوغ المعلم عبد السلام الراجل ديالها الزوج ديالها او بيان كونفيكسيوني حايك ولا باش تصايب الحايك لراسها دونك علاش تصلح ديك لا كوتوناد بيان سور هي باش تكسي سيدي محمد وباش تقدا ليه هو دونك غتصايب ليه واحد القميجه ولا واحد لا شوميز لسيدي محمد. والسؤال الاخير comment le petit garçon s'imaginerait-il portant son gilet rouge le jour de العاشوراء يعني كيفاش كان كيتخيل راسو نهار العاشوراء وهو لابس داك الجيلي احمر واش كوم لو فقيه دو سون ايكول ولا واش كان كيتخيل راسو بحال الفقيه ديال المدرسه ديالهم كوم لو باشا دو لا فيل ولا بحال الباشا ديال المدينه او بيان كوم ان برانس دو ليجوند ولا كان كيشوف راسو كيتخيل راسو بحال واحد الامير ديال شي ليجوند يعني ديال شي حكايه ولا ديال شي قصه ou bien comme un marchand de la قيصرية ou bien كان كيشوف راسو بحال واحد التاجر ديال القيصرية كيبيع الحوايج في القيصرية ou bien كيبيع شي حاجة في القيصرية يعني كيفاش كان كيشوف راسو سيدي محمد وهو لابس داك الجيل الاحمر كيفاش كان كيتخيل راسو كان كيتخيل راسو comme un prince de légende بحال شي امير ديال شي قصة ولا شي حكاية دونك هكا كان كيشوف سيدي محمد راسو بداك الجيلي الاحمر. فوالا هذا الشابيتر 7 ومازال غادي نحط الكماله دونك اي اسئله موجودين هنايا في هذا الفيديو فهم كيهضروا على شابيتر 7 والاجوبه ديالهم كاين في شابيتر 7 دونك اون باس بور لير لا بروميير كيسيون السؤال الاول تيقول qu'est-ce que les femmes avaient acheté pour العاشوراء يعني شنو خداو العيالات ولا النساء بمناسبه عاشوراء واش خداو دي طامبوران واش خداو دي طامبال واش خداو دي داربوكا او بيان دي طامطام فهادو كاملين دي انسترومون دو ميوزيك ولا هما آلات موسيقيه كياخدوها الدراري او بيان البنات في عاشوراء كيفرحوا كينشطوا كيغنيو هادو هما التقاليد ديالنا والعادات دونك شنو خداو لي فام خداو دي طامبوران اللي هما دوك الدفوف هادشي اللي خداو العيالات. Pour la deuxième question, سؤال ثاني quel jouet acheta معلم عبد السلام à son fils يعني شنو هو اللعبة اللي خدا المعلم عبد السلام للابن ديالو سيدي محمد واش خدا لي une flûte un petit chariot et une nouvelle trompette ou bien une nouvelle flûte un tambourin et une glace ronde
un tambour, un petit chariot et une nouvelle trompette, un tambour, un petit harmonica et une nouvelle trompette. هادوك كاملين اللي قريت دابا هما دي جوي لعاب. واش خدا ليه فلوت هي هذيك الناي، وشاريو واحد الكريريسه الصغيره. اون نوفيل ترومبيت هو داك المزمار. دونك واش خدا ليه اون فلوت ولا ان طامبوران واحد البندير، وديك الفلوت هي القصبه ديال لي جوي، و اون غلاس غوند يعني واحد لا غلاس اللي هي مدوره. دونك هادو اختيارات كاملين، وحنايا خاصنا نركزوا ونشوفوا شنو مذكور عندنا في شابيتر 7. قال بلي الاب ديالو خدا ليه ان طامبور ou un petit chariot et une nouvelle trompette. هذا هو الجواب الصحيح. السؤال الثالث كيقول quel instrument de musique avait زينب؟ يعني زينب شنو هي الآلة الموسيقية اللي كانت عندها؟ واش un minuscule مزمار، un minuscule violon، un minuscule رباب، un minuscule tambourin؟ هادو كاملين هما آلات موسيقية. حنا خاصنا نركزوا شنو مذكور وشنو خدات زينب. حتى هي كان عندها un minuscule tambourin يعني واحد البندير اللي هو صغيور. Quel instrument de musique معلم عبد السلام avait-il offert à son fils؟ شنو هي هذا سؤال كيتعاود جو كخوا. دونك شنو هو الانسترومون ولا الاداه الموسيقيه اللي هدا معلم عبد السلام الابن ديالو؟ واش هدا ليه اون فلوت، اون ترومبيت، اون هارمونيكا او اون كلارينيت؟ كما قلنا هدا ليه اون ترومبيت. في هذا الشابيتر تذكر واحد السميه ديال الصديق ديال سيدي محمد، ذكر سميت حموصه. دونك خاصنا نعرفوا شكون هو. السؤال تيقول كي حموصه؟ واش ان كاماراد دو جو دو سيدي محمد، ولا ان ابرونتي دو ليبيسيي دو كارتيer، ان كاماراد دو كلاس دو سيدي محمد، ان ابرونتي دو معلم عبد السلام؟ واش هو واحد الصديق ديال اللاعب اللي كيلعب مع سيدي محمد، واش هو متعلم ديال ليبيسيي ديال الكارتيer زعما ديال مول الحانوت، واش هو داك الدري اللي خدام مع مول الحانوت، او بيان صديق قسم ديال سيدي محمد، ولا هو لابرونتي دو معلم عبد السلام؟ لابرونتي دو معلم عبد السلام قلنا هو دريس لو تانيو. دونك غيكون ان كاماراد دو كلاس دو سيدي محمد، هو تيقرا مع سيدي محمد، الصديق ديال سيدي محمد. شنو كان الاسم الحقيقي ديالو؟ كيل ايتي لو فري نون دو حموصه؟ شنو سميتو الحقيقيه؟ واش عزوز براده، او بيان حسن خالدي، عزيز شرايبي، او بيان دريس علامي؟ شنو هو السميه الصحيحه ولا الحقيقيه ديالو؟ سي عزوز براده. كان سميتو عزوز براده ولكن تعيطوا ليه حموصه. لا كيسيون سويفونت كتقول كيل ترافاي اتوندي سيدي محمد اون مسجد؟ شنو هي الخدمه اللي كانت كتسنى سيدي محمد في المسجد؟ شنو خاصو يدير؟ واش لافي لو سول دو لا سال؟ واش خاصو يمسح ويغسل لو سول الارضيه ديال القاعه؟ ولا خاصو دغيسي لا طابل بور لي سيرج؟ ولا خاصو يعمر الطابله بالشمع؟ او بيان ديكوبي دي ميش بور لي لوستر؟ ولا يصايب دوك الفتلات ولا الفتيلات اللي كيشعلوا بهم تيشعلوا بهم وكيضويو بهم؟ او بيان باسي لي مور او لي دو شو؟ ولا كان خاصو يدوز الجير البيض على الحيوطه؟ دونك الجواب الصحيح هو ديكوبي دي ميش بور لي لوستر. خاصو يصايب الفتلات ولا الفتيلات باش كنستعملوهم باش كيضويو باش كيشعلوا العافيه. دونك هذا هو الجواب الصحيح. هذه هي المهمه ديال سيدي محمد. Quelle récompense Lalla Kenza a-t-elle donné à Sidi Mohamed pour lui avoir apporté la menthe؟ سيدي محمد سخر لالا كنزة وجاب ليها لا مونت يعني النعناع. شنو هي الهديه ولا شنو هي لا ريكومبونس يعني باش جازاتو؟ واش une poignée de grains de tournesol, ou bien une poignée de grains de chêne, une poignée de pois chiches, une poignée de grains de sésame, ou bien de l'huile d'olive à offrir au maître de l'école؟ ça veut dire واش عطاتو واحد الحفنه ديال لو غران دو تورنسول يعني داك بذور عباد الشمس، او بيان واحد البوانيه ديال البذور ديال البلوط، او بيان البواشيش اللي هو الحمص، ولا عطاتو البذور ديال لو سيزام اللي هو الزنجلان، ولا عطاتو زيت البلديه باش يعطيها الاستاذ ديالو ولا لو ميتر ديالو في ليكول؟ الجواب صحيح كانت عطاتو واحد الحفنه ديال لو غران ولا ديال بذور سمسم الزنجلان. في هاد لو شابيتر تذكر الاسم ديال سي عبد الرحمن. دونك كي سي عبد الرحمن؟ شكون هو سي عبد الرحمن؟ واش لو كوافور، واش لو مارشون دو جوي، واش هو كوافور حلاق ولا تيبيع اللعاب، ولا المقدم ديال مولاي ادريس، ولا الفقيه؟ دونك عبد الرحمن هو كوافور، المهمه ديالو سي ان كوافور.
السؤال الموالي كيقول pourquoi le narrateur n'aimait-il pas سي عبد الرحمن ما كانش كيبغي سي عبد الرحمن le narrateur كان كيكرهو pourquoi واش le coiffeur avait des mains moites واش le coiffeur ne savait pas raconter des histoires يعني واش هاد الكوافور كانت يديه دي mains moites يعني فيهم ريحة العرق واش حيت le coiffeur ما كيعرفش يعاود des histoires ولا le coiffeur serait chargé de lui pratiquer une saignée ولا حيت كان متكلف باش يدير ليه الحجامه دونك pratiquer une saignée هي الحجامه اللي كان لو كوافور هو اللي كيديرها واش لو كوافور serait chargé de la circoncire يعني واش هو اللي غيتكلف بلا سيركونسير ديال الدراري صافي دير تيطهر الدراري دونك هذا هو السبب اللي خلى سيدي محمد كيكره هاد الكوافور سي عبد الرحمن وسؤال واحد اخر كيقول كي سيدي احمد واش هو لو فيس ديال الحاج علال الشرايبي لو مارشون دو تي واش هو ولد الحاج اللي كيبيع اتاي لو مارشون دو تي ولا ولد الحاج العربي عماره لو مارشون دو تي ou bien le fils ديال الحاج عزوز براده لو مارشون دو تي ولا لو فيس ديال الحاج علي العمراني لو مارشون دو تي دونك هنا عطاونا اسماء مختلفه باش حنا نعرفوا الاسم المناسب ديال سيدي احمد دونك شكون هو ولد الحاج علي العمراني لو مارشون دو تي اللي كيبيع النيت اتاي السؤال الاخر كي سيدي احمد اليتيل ايبوزي دونك هاد سيدي احمد شكون غادي يتزوج واش لا في دو سي عمر لو نوتير واش لا في دو علال لو جاردينير ou bien لا في دو مولاي العربي لو بابوشي لا في دو سي عبد الرحمن لو كوافور واش بنت سي عمر لو نوتير يعني النوتير اللي كيدير تيقوم بتوثيق دوك العمليات القانونيه هو اللي كينوطيها ou bien لا في بنت سي علال لو جاردينير اللي خدام في الجرده ou bien لا في ديال مولاي العربي لو بابوشي ولا بنت سي عبد الرحمن الكوافور دونك غادي يتزوج بلا في دو سي عمر لو نوتير قبل ما ننسى بغيت نفكركم باش ديروا لي ابوني وباش تفعلوا الجرس ديال لي نوتيفيكاسيون يوصلوكم لي فيديو ديالي كما انايا باغيه لكم مصلحتكم وباغاكم انكم تنجحوا بنقطه ان شاء الله مزيانه كما انا جبت نقطه مزيانه حتى نتوما بغيتكم تجيبوا نقطه مزيانه فما تنساونيش بزر الاشتراك والناس اللي كتعرفوهم عندهم نقص في اللغه الفرنسيه ولا عندهم مشاكل سورتو في لا بواط ميرفاي صيفطوا لهم اللين ديال لاشين باش يدخلوا يستافدوا حتى هما نبداو السؤال الاول تيقول sur quelle saison s'ouvre le chapitre إن فصل باردون تتفتح عليه شابيتر ولا كيبدا به الشابيتر 8 شنو هو الفصل واش لو برانطون واش لوطون واش ليفير واش الشتاء واش الخريف واش الصيف باردون واش الربيع دونك شنو هو الفصل اللي كنبداو به الشابيتر 8 هو فصل ليتي الصيف ديجا قلنا في شابيتر 7 باللي بدا كيسخن الحال وبدات الحراره بدات لا شالور دونك الشابيتر 8 دخلنا الفصل الصيف سي لو ديبي دو ليتي يعني بدايه الصيف ولا دوزيام كيستيون كتقول avec l'arrivée de la chaleur où le مسيد fut-il déménagé مع قدوم الحراره حيت هذا فصل الصيف المسيد ما غاديش يبقى في بلاصتو فين غيوليو يقراو واش dans la nouvelle école publique واش في المدرسه الجديده ديال البوبليك ديال العموميه ولا dans la mosquée du quartier ولا في الجامع ديال الحومه ou bien dans une petite maison ولا في شي دار صغيره dans un petit sanctuaire ولا في سيد صغير سيد sanctuaire هو السيد دوك السادات اللي كيمشيو يزورو كيكون قبر ديال شي سيد تما ديال شي واحد من الصالحين مدفون تما كيمشيو يزوروه دونك كيكون واحد البيت صغير تما هذاك هو السانكتوير دونك هما غادي يوليو يقراو تما في داك السانكتوير ولا في داك السيد. La troisième question, quel sentiment éprouva Sidi Mohamed pour l'école? شنو هو الإحساس اللي كيحس به سيدي محمد للمدرسة؟ واش كيبغيها واش كيكرهها ولا il commence à détester l'école واش بدا كيكره l'école il commence à admirer ses camarades de classe ولا بداو كيعزازوا عليه الأصدقاء ديال القسم ديالو il n'arrivait plus à supporter le maître ولا ما بقاش كيتحمل le maître ولا الأستاذ ديالو il commença à aimer l'école ولا بدا كيبغي ليكول بدا كيحب ليكول. الجواب الصحيح هو الاختيار الاخر il commença à aimer l'école بدا كيبغي المدرسه وبدا كيحبها. السؤال الرابع كيقول quel avenir prédisait الفقيه pour سيدي محمد
يعني الفقيه كان كيشوف واحد المستقبل ولا كيشوف سيدي محمد في واحد المهنه، اش كان كيقول ليه غتولي؟ واش ان غران ميدسان، واش طبيب كبير، ولا واحد لارتيزان يعني حرفي كبير، ولا ان كوميرسون، ولا واحد بائع وتاجر، او بيان ان غران سافون يعني عالم، ان سافون هو عالم. دونك كان تيقول ليه كو tu vas devenir ولا غتولي ان غران سافون. هذا هو الجواب الصحيح. Quelle image évoquait le mot savant chez le narrateur? Le narrateur من كان كيسمع ديك الكلمة ديال savant اللي هي عالم، كيفاش كان كيتخيلها؟ يعني كيفاش كان كيشوف هاد لو سافون، الصفة ديالو كيفاش كان كيتخيلها في راسو؟ واش ان نوم انتيليجون اي انيغماتيك؟ واش كان كيتخيل واحد الشخص ذكي و انيغماتيك يعني غامض؟ ولا كان تيتخيل ان نوم انتيليجون اي سوانيي، واحد السيد اللي هو انتيليجون و سوانيي يعني ذكي ونقي؟ او بيان ان نوم ماغر اي ميستيريو؟ ولا كان كيتخيلو في صفة راجل رقيق و ميستيريو يعني غامض مبهم؟ او بيان ان نوم اوبيز باربو اي inélégant؟ واش كان كيتخيلو واحد راجل غليظ وعنده اللحية اي inélégant مام ça veut dire ما انيقش، لو كونترير ديال élégant inélégant ما انيقش. اذا سيدي محمد كان كيتخيل لو مو سافون في صفة راجل اوبيز يعني غليظ في الوزن ديالو، عنده اللحية و inélégant غير انيق. هذا هو الجواب الصحيح. Quel type d'homme souhaitait être le narrateur dans ses rêves؟ شنو هو النوع ديال الرجال اللي كان لو ناراتور كيحلم انه يكون؟ واش ان homme raffiné robuste astucieux et distingué؟ يعني واش بغى يكون واحد الراجل اللي هو غافيني راقي روبوست هو صحيح وماكر وذكي و distingué ça veut dire كنقدو نعرفوه ما بين بزاف ديال الناس. distingué ça veut dire معروف. ان homme simple robuste vif et tendre؟ واش بغى يكون واحد الراجل اللي هو بسيط وقوي وحنين بسيط؟ ان homme raffiné robuste vif et tendre؟ ولا بغى يكون واحد الراجل راقي ولكن يكون صحيح يكون حنين ويكون واضح؟ ولا بغى يكون ان homme modeste متواضع robuste قوي sobre et angélique؟ بغى يكون ملائكي. زعما هادو هما المواصفات اللي عاطينا. دونك شنو المواصفات الصحيحه اللي بغى يكون سيدي محمد؟ ان homme simple robuste vif et tendre. بغى يكون واحد الراجل اللي هو بسيط، بغى يكون قوي، يكون حنين. هادو هما المواصفات اللي بغات تكون فيه سيدي محمد. Dans quelle intention le père du narrateur voulait-il aller au souk des bijoux؟ دونك في هاد لو شابيتر علاش لو بير دو ناراتور ولا الاب ديال لو ناراتور بغى يمشي للسوق ديال المجوهرات؟ واش باش يشري دي زيغي اون ارجون بور سون اتولي؟ واش بغى يشري دوك البراوات بالنسبه حيت هو قلنا سي ان تيسخان؟ واش بغى يشري الابر بالنسبه لاتولي ديالو، المحل ديالو ولا الورشه ديالو؟ بغى يشري خميسه لولدو؟ ولا بغى يبيع دي بيجو باش يصايب لاتولي ديالو، يصايب الورشه ديالو؟ ولا بغى يهدي للزوجه ديالو دي براسلي؟ بيان سور مشى السوق ديال لي بيجو ولا السوق ديال المجوهرات باش يهدي براسليات للزوجه ديالو. À quoi l'enfant compara-t-il les bijoux؟ سيدي محمد باش قارن المجوهرات؟ واش قارنهم بدي فلور بالورد، ولا اوزابي دو العاشوره، ولا قارنهم بالحوايج ديال العاشوره او فخوي يعني بالفواكه، ولا او زوبجي دو سا بواط ا ميرفي؟ ولا تيقارن لي بيجو ولا المجوهرات كيقارنهم بدوك لي زوبجي الحوايج اللي عنده في لا بواط ا ميرفي اللي عنده في داك صندوق العجائب. هو في الغومون وسورتو في هاد الشابيتر كيقارن لي بيجو بلي فلور. Quelles étaient les deux catégories de bijoux classées par سيدي محمد؟ يعني سيدي محمد كيصنف لينا لي بيجو المجوهرات لجوج ديال الاصناف. واش كاين لي بيجو ديال الذهب ولي بيجو ديال الحجر الكريم، ولا كاين لي بيجو ديال الرجال ولي بيجو ديال العيالات، ولا لي فو بيجو لي فغي بيجو يعني داك المجوهرات ديال بصح والمجوهرات المزورين، او بيان
les bijoux de tous les jours et les bijoux de fête. ولا قال بلي كاين les bijoux ولا المجوهرات ديال كل نهار والمجوهرات ديال الحفلات الخاصة بالحفلات. دونك الاختيار الاخر هو الصحيح. وسيدي محمد كان كيصنف لي بيجو لجوج ديال الانواع، لي بيجو اللي كنديروهم كل نهار ديال تو لي جور ولي بيجو اللي خاصه جوست بلي فيت وبالحفلات. Qu'est-ce que le narrateur n'arrivait-il pas à pardonner aux adultes؟ شنو هي الحاجه اللي ما يقدرش لو ناراتور يسمح لي زادولت ولا يسمح للناس الكبار عليها؟ واش دو لو فرابي، واش ما يقدرش يسمح ليهم الا ضربوه، ولا دو لونفويي فير لور كورس، ولا اذا سخروه، ou bien de le gronder ولا يخصموا عليه ou bien يأنبوه ou bien de ne pas essayer de le comprendre ولا ما يحاولوش يفهموه. فالحاجه اللي كانت ما كتعجب سيدي محمد ولا كان ما يسمحش للناس الكبار عليها هي انهم ما يحاولوش يفهموه. Que s'est-il passé dans le souk des bijoux؟ شنو وقع في السوق ديال المجوهرات منين مشى سي بسلام هو والزوجه ديالو الابن ديالو باش يشري للزوجه ديالو دي براسلي؟ طرات شي حاجه. شنو وقع؟ واش ان كورتيي ا فولي لا بورس تاع بسلام؟ واش واحد الكورتيي سرق الفلوس لعبسلام؟ ou bien une dispute entre عبسلام et le courtier ولا دابز عبسلام le père de narrateur مع داك الكورتيي ولا un courtier a contrarié زبيدة en présence de son mari ولا شي كورتيي هضر مع لاله زبيدة في الحضور ديال الزوج ديالها وضاد معاها ou bien une dispute entre زبيدة et une vendeuse يعني واحد الخصومه ما بين زبيدة وشي وحده كتبيع تما. دونك الجواب الصحيح هو لا ديسبوت انتر عبسلام اي لو كورتيي. وفي هاد لا سين وفي هاد اللحظه اللي غادي يفقد سي عبسلام لو كابيتال ديالو راس المال ديالو ما غاديش يعرف كيفاش تفقدو، ولكن اثناء هاد الخصومه هادي فين طاح ليه لو كابيتال ولا تشفر ما قالش اكزاكتومون كيفاش. كو بونسا زبيده دي بيجو اشتي بار سون ماري؟ يعني شنو هي الفكره اللي خدات زبيده على دوك لي بيجو اللي شرا ليها الزوج ديالها؟ واش لي بيجو سوغي اون بريكوسيون بور لي موفي جور؟ واش قالت بلي هاد لي بيجو غتخبيهم دوير الزمان كما كنقولوا، ولا لي بيجو اوري ان بون افي سور لي فوازين، ولا قالت بلي لي بيجو غيكون عندهم واحد الاثر زوين على الجارات، او لي بيجو بورتوري مالور ا لا فامي، ولا قالت بلي ما دخلوش بالربح وبلو بونور وبداكشي زوين على العائله، بالعكس بورت مالور سا فو دير جابوا ليها غير الاحزان منين طاح الكابيتال لعبسلام. لي بيجو ايتي دو بون اوغور، واش لي بيجو دخلوا عليهم بواحد الفال زوين. دونك شنو هو الجواب الصحيح؟ لي بيجو بورتوري مالور ا لا فامي، قالت بلي لي بيجو غادي يجلبوا غير النحس والحزن للعائله. ولا dernière question: qu'était-il arrivé à لالا عيشة؟ شنو طرا لالا عيشة وشنو وقع ليها؟ واش son mari l'a abandonné pour épouser une seconde femme؟ واش الزوج ديالها سمح فيها باش يتزوج مرة أخرى؟ ولا son mari l'a répudié pour faire plaisir à sa mère؟ واش الزوج ديالها تبرى منها باش يدير الخاطر الأم ديالو؟ ou bien son mari l'a abandonné pour aller s'installer dans une autre ville؟ ولا الزوج ديالها سمح فيها باش يمشي يعيش في مدينة أخرى، ou bien son mari l'a abandonné pour aller accomplir le pèlerinage à la Mecque، ولا راجلها سمح فيها باش يمشي يحج في مكة. الجواب الصحيح هو الزوج ديالها سمح فيها باش مشى تزوج مرأة وحدة أخرى. وهذه هي القصة ديال لاله عيشة معروفة مع الزوج ديالها مولاي العربي، وقلنا بلي سمح فيها باش تزوج مع بنت الكوافور، و هضرنا على هذه القضيه في الملخص ديال شاك شابيتر، ودابا عاودنا هضرنا عليها في هذه الاجوبه ديال هاد لي كيسيون هادو على شابيتر 8. هادو اهم الاحداث اللي خاصنا نعرفوا على شابيتر. حنا دابا في شابيتر 9، دونك تبعوا معايا. السؤال الاول: Pourquoi le narrateur qualifia-t-il le dîner de ses parents du plus triste de leur vie؟ والسؤال عناو به علاش سيدي محمد وصف داك العشاء ديال الوالدين ديالو باللي العشاء اللي كان حزين في حياتهم كامله. علاش؟ واش سي بارون نو مونجي با اي نو بارلي با؟ واش حيت والديه كياكلوا ما كيهضروش؟ واش لو بلا نو كونتوني با دو فيوند؟ واش حيت داك العشاء ولا داك البلا اللي صايبات زبيده ما كانش فيه اللحم؟
ou bien ses parents avaient délaissé le dîner pour s'occuper de l'enfant ولا حيت الوالدين ديالو سمحوا في العشاء باش يهتموا بالدري ou bien ses parents s'étaient disputés ولا حيت الوالدين ديالو تخاصموا دونك السؤال كيعني علاش لو ناراتور وصف داك العشاء باللي هو حزين بزاف. هاد العشاء كان في شابيتر 9 بيان سور من مورا ما كان فقد عبد السلام راس المال ديالو ولا لو كابيتال ديالو دونك قرر انه يمشي يسافر باش يسترجع الفلوس وباش يعاود يرجع راس المال ديالو. في ديك الليله كانوا كيتعشاو وما كانوش كيهضروا دونك ses parents ne mangeaient pas et ne parlaient pas. كانوا ما كيتعشاو ما كياكلوا ما كيهضروا العشاء راه محطوط وما كياكلوش ما كيهضروش. هادشي علاش سيدي محمد وصف داك العشاء باللي كان عشاء حزين بزاف. ندوزو لا دوزيام كيسيون السؤال الثاني. Quel indice donne à Zoubida le pressentiment d'un grand malheur؟ شنو هو الانديس ولا شنو هو الرمز ولا شنو هي الحاجه اللي عرفات بها زبيده باللي راه جاي واحد لو مالور كبير يعني جاي واحد الحزن واحد البريسونتيمون كان عندها يعني احساس مسبق حسات مسبقا باللي جايهم الحزن وجايهم لو مالور يعني الاسى. علاش دونك واش حيت لا ديفيكولتي اكسبريمي بار سون ماري دو بوفوار فوندر لي حايك واش حيت راجلها قال لها راه صافي ما بقيتش كنبيع الحايك ما بقاش الرواج عندي ما بقاش البيع والشراء ou bien le désir exprimé par son mari de vendre ses bijoux ولا حيت راجلها قال لها راه خاصني نبيع داك الذهب اللي شريت لك ou bien la difficulté exprimée par son mari d'avoir du sucre et du thé ولا راجلها قال لها باللي راه الصعوبات عندنا بزاف ديال الصعوبات حتى اتاي والسكر ما قادينش نشريوه ou bien le sac de provisions à moitié plein apporté par Driss le teigneux ولا حيت دريس لو تانيو اللي كان كيجيب لها الصخره ولا كيجيب لها الصاك ما بقاش تيجيب لها الصاك عامر ولا كيجيب لها الصاك عامر غير حتى للنص دونك ما بقاش عندهم الفلوس. شنو هو الجواب الصحيح؟ الجواب الصحيح هو لا ديفيكولتي اكسبريمي بار سون ماري دافوار دو سكر اي دو تي. يعني هذا هو الانديس ولا هذا هو الاشاره اللي عرفات بها لاله زبيده جايهم غير الحزن حيت راجلها قال لها راه حتى الزيت باردون حتى السكر واتاي ما قادينش نشريوه ما عندناش باش نشريوه. Au troisième question, quelle était la cause directe des difficultés du père du narrateur? Donc, شنو هما الأسباب الرئيسية أو bien السبب الرئيسي اللي سبب في الصعوبات ديال عبد السلام اللي هو الأب ديال لو ناراتور. وكنا قلناه وعاودناه باللي الحاجة اللي غتبدل حياتهم وغادي تقلبها رأسا عن عقب هي لا بيرت دو سون كابيتال يعني لو كابيتال ديالو فقدو. ماشي لا مورت سيزون لا مورت سيزون ça veut dire كانت واحد لا سيزون ولا واحد الفصل اللي ميت ça veut dire الحركه ميته ou bien la rareté des matières premières ولا قله المواد الاوليه الماده الاوليه باش كيخدم كانت قليله ولا لا dispute avec le courtier ولا حيت عبد السلام تخاصم مع الكورتيي دونك هادشي كامل خطا. الجواب الصحيح هو لا بيرت دو سون كابيتال حيت لو بير دو ناراتور فقد راس مال ديالو هادشي هو اللي سبب في الصعوبات في الحياه ديالهم. السؤال الثالث dans quelles circonstances Abdeslam avait-il perdu son capital؟ شنو هما الظروف اللي فقد فيهم عبدالسلام لو كابيتال ديالو الفلوس ديالو؟ شنو هما الظروف اللي مشى ليه الفلوس ديالو؟ واش خسر الفلوس ديالو في لا كويو دي زونشير او حايك واش خسرهم في داك السوق ديال الدلاله ديال الحايك دونك شحال هادي راه كانت الدلاله يعني السوق ديال الدلاله كيتزايدوا في الثمن على شي حاجه واللي يعطى ثمن كتير كياخذ داكشي دونك كاين واحد السوق ديال الحايك كيبيعوا يشريو فيه الحايك واش تما فين خسر المال ديالو ou bien il a été ruiné par des enchères hasardeuses ولا صافي تقل عليه الكريديات وصافي ruiné ça veut dire دار فايت ou bien il a tout investi dans l'achat d'un matériel défectueux pardon ولا انفيستا فلوس ولا استثمر الفلوس ديالو كاملين باش يشري واحد الماتيريال لاتوليي ديالو ou bien son capital a été absorbé par des dettes ولا الكابيتال ديالو صافي الديون ابسوربي يعني استنزفاتو الديون بقى تيخلص في الديون حتى ما بقاش عنده لو كابيتال. هادشي كامل خطا. الصحيح هو ان il a perdu son argent dans la cohue des enchères او حايك دونك خسر فلوس ديالو في داك السوق ديال الدلاله يعني السوق اللي مشى نيت يشري لي بيجو لمرتو. La quatrième question. Que comptait faire le père du narrateur pour régler ses problèmes d'argent؟ شنو كان ناوي يدير ولا شنو نوى يدير اب ديال لو ناراتور باش يخلص
الفلوس ou bien باش يصايب pour régler ses problèmes ça veut dire باش يسوي الوضعيه ديالو باش يولي مزيان ويوليو عنده فلوس. شنو هو يدير؟ واش دوموندي ان كريدي، واش غادي يطلب واحد الكريدي، ترافايي ou bien غيمشي يخدم، ساسوسي افيك مولاي العربي ولا غادي يدير شراكه وغيولي شريك ديال مولاي العربي، ou bien vendre les bijoux et le mobilier ou bien غادي يبيع لي بيجو ديالو، غادي يبيع الحانوت ديالو، غادي يبيع كلشي بيان سور باش يرجع ولا يسترجع فلوسو. il va travailler غادي يخدم. سؤال موالي كيقول que comptait faire le père du narrateur des bracelets considérés par Zoubida comme maudits. شنو كان ناوي ولا شنو نوا يدير لو بير دو ناراتور، الاب ديال لو ناراتور، بدوك لي براسلي اللي اعتبرتهم زبيده الزوجه ديالو قالت بلي راهم منحوسين. يعني شنو قرر يدير بهم؟ واش يدفنهم في واحد لوندغوا ولا في واحد المكان مظلم باش يهرب من داك اللعنه ولا داك النحس ديالهم، او بيان غادي يهديهم الموزولي دو مولاي ادريس، ولا غادي بحال غيعطيهم غيصدقهم الموزولي لداك السيد ديال مولاي ادريس، او بيان لي دوني او جون بوفر ولا غيعطيهم للناس الضعفاء اللي ما عندهمش، ou bien les vendre pour que sa famille puisse se nourrir pendant son absence، ولا غادي يبيعهم باش العائله ديالو تقدر تاكل وتقدر se nourrir، ça veut dire تقوت من دوك الفلوس ولا من دوك لي بغاسلي. دونك القرار ديالو كان انه غيبيعهم وغيخليهم العائله ديالو اثناء الغياب ديالو، هو ما غاديش يكون، ما غيكونش اللي غادي يصرف عليهم، دونك غيشدوا دوك لي بغاسلي غيبيعوهم وغادي يصرفوا بهم في الغياب ديال الاب. En quoi se résuma le bagage emporté par le père du narrateur؟ يعني عبارة عن ماذا داك الباجاج، هو عبارة عن ماذا ولا فاش تيلخصوه داك الباجاج اللي دا معاه لو بير دو ناراتور مي كان مسافر غادي يخدم. واش دا معاه واحد الساكوش، اون فورش اي ان ساك ان بلاستيك. ساكوش ça veut dire ساكوش ساك ولا ساكادو. اون فورش هي تتكون في العروبيه هاد الاله اللي كيخدموا بها تيهزوا بها جو كخوا تبانوا داكشي اللي تيكون في العروبيه، دايره بحال فورشيط وهي كبيره، دايره بحال الفورشيطه عندها 3 ديال السنان وهي كبيره، و ان ساك دو بلاستيك ولا ان ساك ان بلاستيك يعني ميكا ديال البلاستيك. واش دا مع ساكوش اون فوسي اي ان ساك ان توال. واش دا مع ساكوش، دا مع واحد الساك ديال لا توال و دا مع اون فوسيل داك المنجل، ou bien une sacoche, une bêche et un sac en coton, ou bien une valise, une fossile et un sac en laine. Donc هادشي ما كيهمناش، كيهمنا حنا باللي راه دا معاه ساكوش، دا معاه اون فوسيل اي ان ساك ان طوال. بي هي الجواب الصحيح، هادو هما اللوازم اللي دا معاه وهادشي اللي غيحتاج في الخدمه ديالو. Quelle sensation fit naître le départ du père chez le narrateur؟ شنو هي الاحساس، لا سونساسيون ولا الشعور اللي تزاد ولا عند لو ناراتور منين داير الديبار الاب ديالو ولا من انطلق الاب ديالو مشى يخدم؟ شنو هو الاحساس اللي ولا عند لو ناراتور ولا عاد تزاد عند لو ناراتور؟ واش الاحساس ديال انه ولا يتيم، ولا الاحساس ديال انه فقد لا بواط ميرفي ديالو، او بيان الاحساس ديال انه ولا راجل كبير ولا ادولت خاصو يتحمل المسؤوليه، او بيان الاحساس ديالو d'être devenu infirme. La sensation d'être devenu infirme ça veut dire ولا عاجز. دونك باش حس لو ناراتور منين مشى الاب ديالو حس باللي ولا يتيم، هذا هو الاحساس ديالو من بعد الانطلاقه ديال الاب ديالو. En quoi s'était transformée la boîte à merveilles du narrateur après le départ de son père؟ لاش تحولات ديك لا بواط ا ميرفي ولا صندوق العجائب ديال لو ناراتور من بعد الغياب ديال الاب ديالو؟ ان ان ايبوفونتاي ça veut dire واش تحولات لداك ليبوفونتاي، هو داك الراجل ديال اللي كيصايبوه كيكون في الحقول باش فزاعه، فوالا فزاعه باش تيخلعوا به داك الطيور ما كيقربوش المزروع، واش الزراع ولا داكشي اللي زارعين كيديروا داك ليبوفونتاي باش كيخلعوا به الطيور يهربوا. ولا ان سيركوي ça veut dire واحد النعش، داك النعش هو الصندوق اللي تيكون فيه الموتى. اون بوبيل ولا اون بوبيل يعني لا بوبيل اللي كنديروا فيها لي بوبيل. on a abreuvoir ça veut dire سقايه. دونك شنو هي الحاجه اللي يحس باللي لا بواط ديالو تحولات ليها من مشى الاب ديالو؟ بيان سور النعش، حس بها باللي ولات داك الصندوق اللي كيديروا فيه الموتى، هكا شبه لا بواط ديالو من مشى الاب ديالو.
Dans quel but لالا زبيدة rendit-elle visite avec son fils à لالا عيشة؟ شنو هو السبب اللي خلى لالا زبيدة تمشي تزور لالا عيشة هي والولد ديالها من بعد ما سافر الزوج ديالها؟ واش باش تعاود ليها الاحزان والمآسي ديالها، واش باش تصالح مع الصديقة ديالها، ولا باش تسلف منها اتاي والسكر، ولا باش يمشيو عند شي فويون يعني عند شي شواف ولا تنقولوا فقيه ولا ساحر؟ دونك شنو هو السبب اللي خلاها تمشي تزور الصديقه ديالها؟ هو السبب الاخر بوغ الي كونسلتي ان فويون. دونك مين سافر الزوج ديالها ولات كتمشي عند لاله عيشه كيمشيو كيزوروا لي فويون. On se nommait le frère que les deux femmes prévoyaient de consulter et quelle était sa particularité. شنو كان سميت الفقيه اللي مشاو عنده ولا اللي كانوا ناويين انهم يمشيو عنده؟ شنو باش كان تميز هذا الفقيه؟ واش كان سميتو سيدي العلام ان بوسو او بيان سيدي جبلي ou un sourd-muet يعني ما كيسمعش وما كيهضرش، ou bien سيدي شواف un handicapé ولا سميتو سيدي شواف وهو handicapé يعني معاق، ou bien سيدي العرافي وهو aveugle ما كيشوفش. دونك الجواب الصحيح كان سميتو سيدي العرافي وكان سميز بانه معروف ما كيشوفش aveugle. السؤال الاول غادي نقراو ونشوفوا كيفاش غادي نجاوبوا عليه. السؤال تيقول dans quel quartier se trouvait la maison de سيدي العرافي؟ شنو هي الحومه اللي كانت فيها ولا كانت تواجد فيها الدار ديال سيدي العرافي؟ واش لو كارتيي صفاح، واش لو كارتيي رصيف، لو كارتيي ساكا، لو كارتيي كالكليين؟ دونك الكارتيي اللي كان ساكن فيه سيدي العرافي وكانت الدار ديالو فيه هو لو كارتيي صفاح. وكما قلنا سيدي العرافي هو داك لو فويون اللي مشات ليه لاله زبيده ولا لاله عيشه من سافر عبد السلام الزوج ديال لاله زبيده، مشات زارت الصديقه ديالها ونصحاتها انها تمشي تشوف هاد لو فويون هذا. Deuxième question كتقول quelle figure de style pouvez-vous identifier dans l'énoncé suivant؟ يعني عطاونا واحد الجمله وقال لك شنو هي لا فيغور دو ستيل اللي كاينه في هاد لينونسي ولا كاينه في هاد الجمله. غادي نقرا لكم الجمله. l'émotion m'étranglait mes yeux se remplirent de larmes je nageais dans la pure félicité. يعني الشوق تيقجني عيني عمرو بالدموع كنعوم في واحد الفرحه اللي هي كبيره. دونك هنايا كما كنشوفوا توالي ولا تتابع مجموعه من الجمل خاصنا نعرفوا اين فيغور دو ستيل. باش نذكركم ديجا درت لكم واحد لا فيديو على لي فيغور دو ستيل، انا غنخلي لكم اللين هنايا ولا غنخلي لكم في الديسكريبسيون، سيروا شوفوه باش تفهموا لي فيغور دو ستيل. درت لكم العشره المهمين والعشره اللي كيتحطوا ديما في الريجيونال، دونك سيروا تشوفوا داك الفيديو. غادي نقرا لكم دابا الاختيارات. واش هاد الجمله فيها اون ميتونيمي، اون ميتافور، اون غراداسيون او بيان اون انافور؟ شنو هو الاختيار الصحيح في نظركم؟ بيان سور الجواب الصحيح هو اون غراداسيون، حيت لا ميتونومي ماشي ما كايناش هنا. لا ميتونومي كنعنيو بها، نعطيكم مثال باش تفهموا. من تنقول لك انا شربت واحد الكاس ديال الماء او بيان شربت واحد الكاس، ما غنحددش لك، دونك ماشي معنيتها بلي شربت الكاس ديال الزاج، مي سا فو دير كو شربت داكشي اللي في الكاس. Une métaphore هي c'est une comparaison sans outil de comparaison، هي تشبيه بدون أداة تشبيه. ما كنديرش كوم، ما كنديرش سامبلابل، ما كنديرش باغاي ا، ولكني كنشبه حاجة بحاجة بلا ما ندير أداة تشبيه. une gradation، لا gradation هي تدريج ولا تدرج، غادي وكنطلع من الحاجة الصغيرة للحاجة الكبيرة ولا العكس. دونك غادي في واحد المستوى، في واحد لوغدر، يعني في واحد المستوى كنطلع سواء في الشعور سواء في الاحاسيس. هنايا عندنا في الشعور بدا لينا بالحاجه الصغيره وهو غادي وتيطلع. دونك هاد العباره ولا هاد الجمله فيها لا غراداسيون. السؤال الثالث quel conseil prodiguea سيدي العرافي à l'enfant؟ يعني شنو هو الكونساي ولا النصيحه اللي نصح بها سيدي العرافي للدري؟ شنو قال ليه؟ de regarder en dedans de soi، واش قال ليه شوف لداخل ديالك، ou bien de ne plus être solitaire، ولا قال ليه ما تبقاش وحداني، d'écouter les conseils des adultes، ولا قال ليه تبقى تسمع النصائح ديال الناس اللي كبارين عليك، ou bien قال ليه de ne pas se préoccuper des autres، ولا قال ليه ما تبقاش ديها في الاخرين وديها في راسك. شنو هو الجواب الصحيح؟ هو ا. قال ليه regarder au dedans de soi، ou bien قال ليه regarde au dedans de toi، خاصك تشوف الداخل ديالك. دونك هذا هو النصيحه اللي نصح بها سيدي العرافي لونفون ولا الدري الصغير. quelle prédiction annonça le voyant à لاله عيشه؟ شنو هي لا بريديكسيون ولا واحد التوقع اللي كان قال لو فويون قالوا لاله عيشه؟ واش قال لها لو ني سورا دو نوفو reconstruit، يعني قال لها العش غادي يعاود يتبنى،
ولا قال ليها il aura de nouveaux bijoux ولا قال لها غيكون شي ذهب جديد عندك ولا قال لها il aura bientôt un enfant ولا قال لها شي دري جاي في الطريق elle résidera dans une nouvelle maison ولا قال لها غادي تسكني في دار جديده. دونك شنو هما التوقعات ولا شنو هما الحوايج اللي كان قال ليها؟ لو ني سيغا دو نوفو ريكونستروي، زعما العش ديالك راه غيعاود يتبنى. هنايا عنا بها هو كما تنعرفوا هذا فويون ولا فقيه ولا كيزاول ديك المهنه باردون ديال الشعوذه، كيشوف زعما راه كنشوف المستقبل وكنظن باللي العش ديالك غيعاود يتبنى، صافي غتعاودي تزوجي وغيعاود يتجمع الشمل ديالك مع الزوج ديالك. لا كاتريام كيستيون، دابا شنو قال لو فويون سيدي العرافي؟ شنو قال لاله زبيده؟ حنا عرفنا شنو قال لاله عيشه. لاله زبيده شنو قال ليها؟ واش دو فيزيتي لي سانكتوير دي سان دو لا فيل، واش قالها تمشي تزور دوك الصالحين ودوك كما كنقولوا حنايا السادات، ou bien de faire le sacrifice de 2 coqs noirs، ولا قال لها خاصك تضحي ديري الضحيه بواحد 2 فراج كحل، ولا قال لها دورغانيزي اون صدقه، ولا قال لها ديري شي صدقه، ou bien d'offrir de l'argent aux pauvres، ولا قال لها خاصك تعطي الفلوس للناس الضعفاء. دونك هذه هضره ديال كما قلت لكم ديال سيدي العرافي، واحد لو فويون افوغل كيهضر بالشعوذه وكيهضر بهاد المصطلحات. هو نصح لاله زبيده وقال لها سيري تبقاي تزوري دوك لي سانكتوير دي سان، دوك الصالحين ودوك البلايص ديال السادات كما كنقولوا، سيري زوريهم بشكل كما تيقولوا مستمر ومنظم، كل مره تمشي لبلاصه. La 5e question: pourquoi Sidi Mohamed s'était-il caché dans les plis du haïk de sa mère? علاش سيدي محمد تخبى في دوك طيات ولا في دوك جلال ديال الحايك ديال مو؟ Il avait peur du فقيه qui passait dans la rue. واش حيت شاف الفقيه دايز في الشارع ولا دايز في الزنقه وشافو وتخبى، ولا il avait peur d'un mendiant aveugle ولا كان خايف من واحد الطلاب اللي عماه ما كيشوفش، ou bien il avait peur des chiens errants dans la rue ولا خايف من دوك الكلاب ولا الكلاب الضاله اللي كتكون في الشوارع، ولا il avait peur du courtier qui s'était disputé avec son père ولا خاف من داك لو كورتيي، شافو خاف منه داك لو كورتيي اللي كان دابز مع الاب ديالو. شنو هو الجواب الصحيح؟ ملي كانوا غاديين في الطريق هو والام ديالو شاف الفقيه وخاف منه وتخبى في جلال ديال الام ديالو. هذا هو الجواب الصحيح. Quel mensonge لاله زبيده était-elle prête à dire au maître de l'école coranique؟ يعني شنو هي الكذبه اللي كانت لاله زبيده مستعده انها تقول للفقيه اللي كان تلاقاهم في الطريق؟ واش il avait emmené son fils voir son père؟ واش بغات تقول ليه رديتو يشوف باه؟ واش بغات تقول ليه ردات ولدها يشوفوا شي واحد مريض؟ او بيان بغات تقول ليه رداتو يشوف شي طبيب؟ او قالت ليه شديتو معايا باش يتقدى ليا ولا باش نمشي نتقدى انا وياه؟ دونك الجواب الصحيح هو سي. قالت ليه elle avait amené son fils voir un médecin، يعني بغات تقول ليه رديتو يشوف شي طبيب حيت مريض. Pourquoi لاله زبيده ne raconta-t-elle pas aux voisines sa visite à سيدي العرافي؟ علاش لاله زبيده ما عاوداتش ديك المشيه ديالها سيدي العرافي للجارات ديالها وخلاتها عندها سكري وخلاتها سر؟ واش باش ما تقلقش منها الشوافه وتعلن على الاسرار ديالها، يعني تبوح بالاسرار ديالها، ou bien باش pour faire plaisir à son fils qu'il avait supplié de ne rien dire aux voisines، ولا قال ليها ولدها عافاك ما تقوليش للجارات هادشي، بيان سور الدري ما يقولش لمو هادشي pour éviter les moqueries des voisines، ولا باش ما يضحكوش عليها الجارات، ou bien سيدي العرافي lui avait conseillé une totale discrétion، ou bien سيدي العرافي قال لها هادشي ما تقوليه حتى حد وهادشي يبقى هنا. بيان سور جواب صحيح باش ما تقلقش منها الشوافه كنزه وباش الاسرار ديالها ما يضيعوش وما يخرجوش. هادشي علاش خلات داك لا فيزيت ولا ديك الزياره ديالها لسيدي العرافي اللي هب وحده وما عاودتها لحتى حد. Quelle résolution concernant Sidi Mohamed prit لاله زبيده le lendemain de la visite de سيدي العرافي؟ شنو هي القرار ولا النتيجه ولا الخلاصه اللي خرجت بها لاله زبيده ابروبو ولا كونسيرنون سيدي محمد من بعد زياره ديال سيدي العرافي؟ يعني شنو قرارات؟ واش d'envoyer l'enfant à l'école pour oublier les malheurs؟ واش قررات تصيفطو للمدرسه باش ينسى الهموم ديالو، ولا تخليه حتى يجي باه قال لهم غيغيب الشهر، دونك واش غتخليه تشدو داك الشهر؟ غادي تصيفطو يخدم
في لاتوليي ديال مولاي العربي ولا غادي يديه للطبيب. بيان سور الجواب الصحيح هو بي، غتشد الدري في لا ميزون حتى يجي الاب ديالو. السؤال الاخير: Qu'est-ce que le messager de معلم عبد السلام avait apporté de sa part à لاله زبيده؟ شنو جاب المعلم عبد السلام ولا شنو صيفط المعلم عبد السلام مع داك المرسول، حيت هو كان صيفط واحد المرسول وصيفط معاه شي حاجه. شنو كان صيفط؟ واش الدرا وصيفط الزرع وصيفط البيض والفلوس، وبيان البيض والزبده والزيت والفلوس، الطحين اللحم الزبده والفلوس، وبيان اللحم الخضره الزيت والفلوس. شنو هي الحاجه ولا 4 ديال الحوايج اللي كانت صيفط المعلم عبد السلام؟ وهذا الشيء راه كنا درناه في واحد لو كوريكسيون باردون، تطرح هذا السؤال تطرح في واحد الامتحان ريجيونال جو كخوا ديال 2018، ما عرفتش اين جهه بالضبط. وكانت هذا السؤال شنو هما 4 ديال الحوايج اللي صيفط المعلم عبد السلام مع داك المرسول. وصيفط قلنا البيض، صيفط اون دوزين واحد 12 بيضه، صيفط الزبده، صيفط الزيت، وصيفط معاه حتى الفلوس. اللي هادشي كامل فرحوا به، فرحات به الام، فرح به الدري، فرحوا به بزاف. كانت بارطاجات لي زوف واقتسمت البيض مع الجارات ديالها، وكانت قالت الابن ديالها بلي الاب ما نساناش بالرغم انه بعيد فهو خدام غير باش يصيفط لينا وباش يجمع الفلوس. فوالا دونك حنايا وصلنا دابا للشابيتر 11. غادي نديرو نفس الشيء، اختاريت لكم اسئله من الاول ومن الوسط ومن الاخر ديال لو شابيتر باش تكونوا عارفين كاع لي زيفينمون اللي كيدوروا في كل شابيتر. غادي نقراو الاسئله، غادي نجاوبوا عليها وغادي نحللوها. حنا ما بقى والو، قربنا للنهايه، دونك بقاو معايا. غادي نبداو بقراءه الاسئله. والسؤال الاول من شابيتر 11 كيقول: اكي لاله زبيده اي سون فيس روندير تيل فيزيت؟ كما العاده كيسولونا عند من مشات لاله زبيده والابن ديالها. واش مشات عند لاله عيشه، واش عند بنت الكوافور، وبيان سيدي العرافي، ولا سلامه؟ كما العاده هاد الاسئله متعلقين بالشابيتر 11. دونك عند من مشات في الشابيتر 11 لاله زبيده والولد ديالها شكون زاروا؟ واش زارت لاله عيشه، واش زارت بنت الكوافور، ولا سيدي العرافي، ولا سلامه؟ بيان سور مشاو عند لاله عيشه. هذا هو الجواب الصحيح La deuxième question, le السؤال الثاني: Qui était la première femme qui rendit visite à لاله عيشه et quel était son métier؟ شكون هي اول وحده وصلت عند لاله عيشه ولا زارت لاله عيشه، وشنو هي الميتي ديالها ولا شنو هي المهنه ديالها، شنو كدير؟ واش زهور اون فوندوز دو مونت؟ واش زهور هي بائعه لا مونت ولا النعناع؟ سلمى اون ماريوز بروفيسيونيل؟ واش سلمى المهمه ديالها ولا سلامه سلامه هي كتزوج، هي اللي مختصه اختصاصيه في داكشي ديال الزواج، اللي بغى يتزوج كيمشي عند سلامه. وبيان كبيره اون فوندوز دو حني ولا الكبيره اللي كتبيع الحنه، لا في دو كوافور اون برودوز ولا بنت الكوافور. برودوز يعني كدير طرازه. دونك شنو هو الجواب الصحيح؟ هي سلامه اللي كانت مشات عند لاله عيشه. سلامه كما قلنا المهمه ديالها هي تتزوج الناس والمختصه في هاد المهنه هذه وفي هاد الحرفه. Quelle faute سلامة avait-il commise envers لاله عيشه؟ شنو هي لا فوت اللي دارت سلامة مع لاله عيشه؟ وكما كنت ذكرت لكم في واحد الفيديو ديال لي بيرسوناج وكنا كنعرفوا بلي بيرسوناج، ومن وصلنا لسلامة كنا قلنا باللي المهمه ديالها هي كتزوج الناس، وكانت زوجات مولاي العربي ببنت الكوافور، هي اللي كانت دخلت في هذا الزواج. دونك هنايا شتي يقول لك السؤال: شنو هي الغلط ولا شنو هو الخطا اللي دارت سلامة مع لاله عيشه؟ واش الى فوندو لي بيجو دو لاله عيشه ا مواتي بري؟ واش كانت باعت المجوهرات ديال لاله عيشه بنص الثمن؟ او بيان الى تيموانيي اون فافور دو لاسوسيي دو سون ماري؟ ولا شهدات بالحق ماشي شهدات بالحق مي شهدات لصالح الزوج ديال لاله عيشه؟ او بيان il avait informé مولاي العربي دو لا ستيريليتي دو لاله عيشه؟ ولا هي اللي قالت لمولاي العربي قالت لي راه لاله عيشه ما كتولدش؟ هادشي كامل ما كاينش وغلط. صحيح هو انها هي اللي نظمت الزواج ديال مولاي العربي، هي اللي تدخلت فيه. هادشي علاش دارت خطا مع لاله عيشه. Quelle raison avança مولاي العربي à سلامة pour expliquer son désir de se remarier؟ مولاي العربي من بغى يعاود يتزوج مشى عند سلامة، شنو هو السبب اللي قال ليها بغى يتزوج على ودو ولا على قبلو، ولا السبب اللي خلاه يتزوج؟ واش كونتراريا لاله عيشه؟ واش قال ليها بغيت نضاد مع لاله عيشه؟ او بيان قال ليها بيي سا ديت انفير لو كوافور؟ ولا قال لها زوجيني بنت الكوافور باش نخلص الدين ديالي اللي كيسالني لو كوافور؟ او بيان قال ليها بغيت شي وارث؟
ولا avoir une jeune épouse pour égayer sa vie. ولا قال لها بغيت شي مرأة اللي تكون صغيرة وتكون مازال صغيرة. دونك الجواب الصحيح هو avoir un héritier. مشى عندها وقال لها راه بغيت نتزوج باش نلقى شكون يورثني، بغيت شي وارث. Quel quartier habitait مولاي العربي et sa jeune épouse؟ شنو هي الحومه ولا شنو هو الحي اللي سكن فيه مولاي العربي ومرته جديده؟ واش الكارتيه السفاح ولا الكارتيه ساقا ولا كالكليين ولا العداوه وبيان العدوه؟ دونك شنو سميت الكارتيه؟ هو العدوه. هذا هو سميت الكارتيه اللي سكن فيه مولاي العربي ومرته جديده. Comment Salama considérait-elle le second mariage de مولاي العربي؟ في الاخر كيفاش عبرات سلامة على هذا الزواج ديال مولاي العربي ومرته الجديده، وشنو قالت على هذا الزواج؟ واش قالت هو زواج سعيد ولا قالت زواج غير سعيد، وبيان قالت واحد الزواج هارمونيك ولا قالت زواج اوفوريك، ولا قالت بلي هذا الزواج متناسق وجاو مع بعضياتهم، ولا قالت هذا الزواج اوفوريك سافو دير فيه البهجه وفيه السرور. بيان سور قالت بلي هذا الزواج مالوغو هو زواج تعيس. D'après Zohor, quel indice montrait que مولاي العربي ne supportait plus sa vie de ménage؟ زهور قالت بلي مولاي العربي ما بقاش كيتحمل ديك الزواج الجديد اللي تزوج، ما بقاش كيتحملو، ما بقاش عاجبو. شنو هو هاد الانديس اللي خلاها تقول هكا، ولا شنو هي هاد الاشاره، ولا شنو هي هاد الدليل اللي خلى زهور تقول هاد الهضره؟ واش il a demandé conseil à l'imam de la mosquée، واش حيت مولاي العربي مشى طلب واحد النصيحه من الامام ديال الجامع، ولا il a engagé une procédure de divorce، ولا بدا كيطلق مرته، ou bien il a commencé à rendre visite à لاله عائشه، ولا بدا كيمشي يزور لاله عائشه، ولا il a commencé à dormir dans son atelier، ولا بدا كيبات ولا كينعس في l'atelier ديالو، ما بقاش كيمشي لدارو. دونك الجواب الصحيح هو دي، il a commencé à dormir dans son atelier، ولا كينعس في الورشه ديالو. Quel incident mit fin à la discussion des trois femmes؟ دونك سؤال الاخر تيقول لك شنو هي الحادثه ولا شنو هي الواقعه اللي قطعات الهضره ولا قطعات الحديث ديال دوك العيالات اللي كانوا كيتعاودوا. واش ليفانويسمون دو سيدي محمد، واش سيدي محمد سخف، ولا لي كري دون فوازين دو لاله عيشه، ولا شي وحده في الجارات ديال لاله عيشه بدات كتغوت، او بيان سيدي محمد رونفيرسا سون فير دو تاي، ولا سيدي محمد كفح ولا تفلت ليه الكاس ديال اتاي ديالو، ou bien l'arrivée inattendue de la cousine de لاله عيشه، ولا شي كوزين، شي وحده من العائله ديال لاله عيشه، واش بنت عمتها ولا بنت خالتها ولا بنت عمها جات عند لاله عيشه وهكا سالاو الهضره. فالجواب الصحيح هو سيدي محمد رونفيرسا سون فير دو تي، يعني سيدي محمد كفح الكاس ديال اتاي ديالو. دونك فوالا حنا سالينا لو شابيتر 11 وهضرنا عليه بكل عجاله وبكل تلخيص. ما بغيتش نطول عليكم، نحط لكم دي كيسيون اللي ما غاديش ينفعوكم في بزاف ديال الحوايج. لي ديتاي ولا داكشي اللي خاصكم تعرفوا، الاحداث اللي خاصكم تعرفوا هما هادو، يعني ما يمكنش ما يتحطش لكم شي سؤال من هادشي اللي كندير لكم. ضروري غيتحط شي سؤال وضروري غيكونوا عليه النقاط، كونوا على يقين. هادي خذوها من عندي، انا دوزت لي زيكزام ودرت دي كوريكسيون ديال بزاف ديال لي زيكزام تيكونوا هاد الاسئله محطوطين، فلي ديتاي بلاش منهم، يعني التفاصيل ديال التفاصيل بلاش منهم. هادشي اللي اليوم وصلنا دابا للشابيتر 12 في هاد لا فيديو. دونك حنا غاديين مزيان، بدينا من شابيتر 1 حتى لشابيتر 12. كما وعدتكم غندير لكم 12 فيديو و12 شابيتر، وداكشي اللي درت كل فيديو درت فيها شابيتر باش اللي ما فاهمش شي شابيتر يمشي نيشان سميت الفيديو ولا سميت الشابيتر اللي ما فاهموش يطلع عليها كومسا غيفهمها ان شاء الله، باش ما تبشيوش ليكزاما وانتم ما عارفين والو على لابواط، حيت سهله واخا فيها بزاف ديال الاحداث، فيها بزاف ديال الاحاسيس، ولكن انا بسطتها لكم ولخصتها لكم عن طريق اسئله واجوبه. ابار الاسئله والاجوبه بيان سور كاين ملخص ديال الاحداث، راه كاينين فيديوهات فيهم ملخص ديال الاحداث، ولكن هاد الطريقه هذه جاتني سهله وجاتني زوينه بالنسبه للدراري اللي مازال عندهم صعوبات باش يفهموا لا بواط ميرفي. غتمشي غطل جوست على لا فيديو، غتشوفها، غتلقى اسئله، غتلقاني مجاوبه عليهم، غتلقاني شرحهم مزيان. دونك كومسا غادي تفهم لا بواط. دابا وصلنا للشابيتر 12 كما قلت لكم، تبعوا معايا غادي نبدا نقرا الاسئله كما العاده ونجاوب عليهم.
وقبل ما نبداو الخدمه ديالنا ضروري نشير لكم لواحد القضيه ونذكركم بلي انا درت هادشي كامل ودرت هاد لي فيديو باش الناس اللي ما كيجيبوش مزيان في اللغه الفرنسيه ولا اللي عندهم مشاكل في اللغه الفرنسيه ولا اللي باغيين يجيبوا النقاط مرتفعه في اللغه الفرنسيه بحالي انا كما جبت نقطه مرتفعه حتى نتوما بغيتكم تجيبوا نقاط مرتفعه. فهادشي علاش درت لكم هاد لي فيديو كنديرهم وانا فرحانه و افيك تري غران بليزير. دونك ميرسي بور لي كومونتير اللي كيجيوني والناس اللي كيشكروني على هاد لي فيديو. فهذا واجب ديالي كيما انا فرحت بهاد النقطه اللي جبتو فرحت مي بارون فحتى نتوما بغيتكم تفرحوا والديكم ان شاء الله. دونك تبعوا معايا غادي نكملوا الخدمه ديالنا حتى ان شاء الله يوصل نهار الامتحان وتمشيو دوزو وتجيبوا نقاط مزيانه. فانا تنتمنى التوفيق لكاع التلاميذ وكاع التلميذات ديال اولى باك. Voilà السؤال الأول تيقول qui était le garçon venu frapper à la maison de Dar Chouafa. دونك هاد الأحداث كما قلنا ديال شابيتر 12. دونك في شابيتر 12 شكون داك لو غارسون ولا داك الدري اللي جا كيدق في دار شوافه في لا ميزون دو دار شوافه. واش عزوز براده ان ميساجي دو معلم عبد السلام، واش عزوز براده مرسول راسلو معلم عبد السلام، ou bien حموصه un camarade de classe de narrateur, ou bien Allal Yaqoubi, un camarade de classe du narrateur, ou bien Allal Azouzi, un apprenti du معلم عبد السلام. فاللي جا كيدق على سيدي محمد هو علال يعقوبي اللي هو الصديق ديالو كيقرا معاه في قسم واحد. ان كاماراد ça veut dire صاحبه في القرايه. فوالا هذا هو الجواب الصحيح. La deuxième question السؤال الثاني كيقول qui a envoyé le garçon et pourquoi، يعني شكون رسل الدري وعلاش. واش لاله عيشه اللي رسلاتو باش تعرف الجديد ديال لاله زبيده ومحمد، ولا الفقيه باش يعرف سيدي محمد ويعرف عليه حتى هو كي داير وكيبقى الجديد ديالو باش يعرف شنو واقع، ولا زهور pour avoir un brin de menthe، ولا زهور بغات النعناع، ou bien معلم عبد السلام pour livrer des provisions à زبيده، ولا المعلم عبد السلام صيفط السلعه ولا صيفط التق ديال زبيده. فالجواب الصحيح هو الفقيه اللي كان صيفط الدري وقال ليه سير طمن، بغى يطمئن على الاحوال ديال سيدي محمد. Quelle réponse demanda زبيده au garçon de transmettre à son maître، يعني باش جاوباتو زبيده وشنا هي الجواب اللي قالت ليه سير قول الميتر ديالك ولا سير قول الاستاذ ديالك. واش سيدي محمد غادي يرجع للقرايه وغيرجع للاصدقاء ديالو من بعد لو روتور دو سون بير ولا من بعد العوده ديال الاب ديالو، ولا قالت لي سيدي محمد ايتي بارتي افيك سون بير، ولا قالت لي راه سيدي محمد مشى مع الاب ديالو، او بيان سيدي محمد سورا بيانتو دو روتور او مسيد، ولا قالت لي راه سيدي محمد قريبا غادي يرجع للمسيد، ولا قالت لي سيدي محمد نتي با انكور ريتابلي، ولا قالت لي راه سيدي محمد مازال ما تشافاش. فوالا دونك هذا هو الجواب الصحيح. قالت لي بلي سيدي محمد باقي ما تشافاش، وقالت لي هادشي اللي غتقول الميتر ديالك وهادشي اللي غتقول الاستاذ ديالك ولا الفقيه. كيل بون نوفيل ابورتا زينب على لاله زبيده، شنو هي الاخبار الزوينه اللي جابت زينب لاله زبيده. واش قالت ليها راه مولاي العربي وبنت الكوافور طلقوا، ولا قالت ليها معلم عبد السلام رجع، ولا قالت ليها sa mère venue de lui acheter un tambourin، ولا قالت ليها راه الام ديالها شرات ليها واحد البندير صغيور، ou bien sa mère venait de mettre au monde un bébé، ولا قالت ليها راه الام ديالها تزاد عندها ولد ان بيبي. دونك شنو هو الخبر الصحيح ولا شنو هي الحاجه اللي قالت ليها بلي المعلم عبد السلام رجع من السفر ديالو. وزينب avait-elle aperçu معلم عبد السلام، يعني زينب فين شافت المعلم عبد السلام. واش près de la mosquée du Bécaradier، يعني واش حدا الجامع اللي حدا واحد الشجره ديال الليمون. البيكاراديي هو داك الليمون اللي ما كيتكاش، تيكون واحد النوع ديال الشجر ديال الليمون كدير الليمون ولكن الليمون تيكون حامض. بخي دو زنقات الحجامه، ولا بخي ولا حدا لا موسكي دو مولاي ادريس، ولا دوفون لو سوق او حايك. يعني فين شافتو؟ الجواب الصحيح هو انها شافتو حدا لا موسكي، حدا الجامع دو بيكاراديي. Quelle fut la réaction de زبيدة à l'annonce de retour de معلم عبد السلام؟ شنو هي كانت كيفاش كانت ردة الفعل ديال زبيدة منين قالت ليها زينب بلي المعلم عبد السلام رجع؟ واش فيجي elle nageait dans la joie، واش كانت مصدومة، كانت غارقة في الفرحة، ou bien enflammée il n'arrêtait pas de parler، ولا كانت ما حبستش من الهضره، ou bien vivante il ne cessait pas de remuer، ولا كانت ناشطه وقافزه كما كنقولوا بقات كتهضر بزاف، ou bien excitée كانت متشوقه وكانت فرحانه. دونك il a été figé يعني تصدمات، بقات بوش بي كما كنقولوا وغارقه في الفرحه ديالها.
كابخي دريس العواد معلم عبد السلام سان روتور. يعني شنو هو الخبر اللي قال دريس المعلم عبد السلام في العوده ديالو من رجع؟ واش قال ليه بلي رحمه غادي تزاد عندها ولد اخر، ولا قال ليه لاله زبيده وسيدي محمد عاشوا واحد الشهر ديال الجحيم، ولا قال ليه لي تيسخون دو سوك سيتي كوتيزي بور ايدي المعلم، ولا قال ليه بلي دوك صحابو في الحرفه داروا ليه واحد الكوتيزاسيون ولا تعاونوا باش يجمعوا ليه الفلوس باش يعاونوه، ولا قال ليه على الطلاق ديال مولاي العربي وعلى بنت الكوافور. يعني شنو هو الخبر اللي قال ليه؟ والجواب الصحيح والخبر اللي اعلن عليه دريس المعلم عبد السلام قال ليه بلي مولاي العربي وبنت الكوافور غادي يطلقوا. كيل ايتي لافي دو معلم عبد السلام سور لا بوليغامي؟ شنو هو الراي ديال المعلم عبد السلام على تعدد الزوجات؟ واش بالنسبه ليه تجربه، ولا بالنسبه ليه اون فولي يعني شي حاجه حمقى ولا شي حاجه غير حماق، او بيان اون شانس يعني زهر، ولا اون نوبين، ولا يعني تجربة وشي حاجة افونتاج كيتزاد للشخص؟ دونك الجواب الصحيح هو سي اون فولي. يعني في الرأي ديال المعلم عبد السلام لا بوليغامي وتعدد الزوجات فهو فقط حماقة وفقط هبال، يعني ما عندوش رأي آخر تيقول بلي سي اون فولي. Pourquoi سيدي محمد ouvrit-il sa boîte à merveille؟ علاش عاود حل سيدي محمد لا بواط ا ميرفي ديالو في الاخر ديال لو شابيتر؟ واش بغى يحتفل بالعوده ديال الاب ديالو، ولا كان فرحان بزاف، او بيان كان كيحس بالحزن وبالوحدانيه، ولا بغى يوري لي بيجو ديالو لي زوبجي ديالو باردون لدريس العواد؟ دونك الجواب الصحيح هو il se sentit seul، وكان كيحس بالوحدانيه وتريست يعني لا تريستيس بالقلق عليها بالحزن عليها حل لابواط ا ميرفي ديالو. فوالا هذا هو اخر شابيتر في لا سيري ديالنا، واخر حاجه غادي نديرو في داك لا سيري ديال كيسيونير دو كومبريهنسيون جلوبال، يعني اسئله واجوبه ثقافه عامه على لا بواط ا ميرفي. تنتمنى نكون فدتكم، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هاد لا سيري اللي درت لكم على لي شابيتر كامله ديال لا بواط ا ميرفي. كنتمنى لكم التوفيق، مازال غندير لكم دوطخ فيديو باش نخدموا في هاد الوقت ولا في هاد الايام اللي بقات لينا ليكزام. دونك انا ما غاديش نحبس ان شاء الله، مازال ندير لكم شويه ديال البرودكسيون اكريت ونعطيكم شي منهجيه زوينه تخدموا بها وتكون سهله. جيسبر كو هذا الفيديو يكون عجبكم. ميرسي بور فوتر اتونسيون.